قبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وانزل حط لايك كلمتين واشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نبدأ. تخيل ان انت بتحارب نفسك في الماضي لان شبيهك بيكون خطر عليك وكمان على المستقبل بتاعك، ده غير ان هو بيبقى بيحارب علشان يخليك تقع في مشاكل ويقدر يسيطر على حياتك كمان بالكامل. تخيلت معايا؟ لو مش فاهم حاجة كمل معايا علشان تفهم. ده البطل بتاعنا كريلا، ساحر مشعوذ وطالب في البرج بتاع المخلب. بيبقى البرج مشهور بكل الطلاب المشعوذين اللي بيبقى عندهم قدرة خاصة. بنشوف صاحبنا واقف في برج المخلب وبيشوف ازالي زميلته وهي بتتحول وبيبقى مش عارف يعمل لها ايه. بتشوفه ازالي واقف فبتطلب منه يمشي بسرعه بس هو بيسالها على فورتي، وده بقى يبقى المعلم بتاعهم وبيبقى واقع على الارض ومش بيتحرك. بنرجع كده بقى فلاش باك وبنشوف ازالي وفورتي واقفين. بتفضل تقول انا موجوده زي البدايه والنهايه زي الوحوش الموجوده دلوقتي. بيظهر نور كده وبيخرج من السيف كلام غريب. نرجع بقى نشوف كريلا واقف وشايف دم بينزل من ايد ازالي ومش عارف يعمل ايه. بتتحول البنت لتنين عملاق وبتخرج بسرعه وبتطير. بيروح وراها بسرعه علشان محدش يأذيها. بنشوف بقى الناس واقفين بره وبيكونوا عايزين يضربوا ازالي وهي متحوله لتنين. كريلا بيجري وبيقف قدام الناس وبيقول تعويذه وبيوقف الضرب اللي نازل على ازالي. بيحكي واحد وبيقول من 1000 سنه في قاره اسمها كيسا كانوا بيطاردوا الاقزام اللي كانوا عايشين هناك، ده قبل ما يجوا يهجموا عليهم التنانين. من هنا بقى اتولدوا المشعوذين بين التنانين والبشر اللي كانوا في القاره دي. بنشوف بقى برج المخالب بعد 5 سنين. المعلم تشيلد مان بيصحى من الغيبوبه اللي استمرت 5 سنين، وصاحبنا كريلا بيبقى اسمه الجديد اوفين، وكان بيجري ورا 2 اقزام وهم فولكان ودوتن. بيبقى عاوز منهم الفلوس اللي كانوا مستلفينها، وكمان بيبقى عدى عليهم 3 شهور. بيقول لهم اوفن لو كنتوا اطفال لسه بترضعوا كان زمانكم قدرتوا تجيبوا الفلوس. بيقول له واحد من الاثنين على اساس ان الاطفال اللي بترضع هتعرف يعني. بعد كده بيمسكهم اوفن من زماره رقبتهم هما الاثنين، وواحد من الاخوات بيقول له طب ليه ماسكنا احنا الاثنين بالشكل ده؟ واخويا اللي واخد منك الفلوس مش انا. ندل يعني يا جدعان من الاخر بيبيع اخوه في ثانيه. بيرد عليه اخوه بيقول له اوفن ان هو ما عندوش فلوس دلوقتي، وبيفضل يشتم صاحبنا وبيقول له يا مشعوذ. اوفن بيسمع منه كده فبيتنرفز عليهم وبيقول كلام وبيطلع ضوء من ايده. بيحدفوا عليهم وبعدها بيمسكهم وبينزل فيهم ضرب. بتبقى واقفه في الوقت ده واحده من الشرطه بتشوفهم وبتقول اخيرا وقعتوا حراميه، وبتطلب منهم ان هم يسلموا نفسهم. اوفن بيقول لهم ده انتوا طلعتوا مشهورين على كده. بتعرفوا انها جايه من مكان بعيد علشان تقبض عليهم. بيطلعوا يجروا الاقزام فالبنت بتحدف عليهم اسهم مخدره، بس علشان هم قصيرين قوي بتيجي الاسهم في واحد وبيقعوا على الارض. حتى الانمي ما عتقش القصيرين من التنمر. اوفن بيقول لها ما تحدفيش تاني لان الراجل اللي جه السهم فيه وقع على الارض. في نفس اللحظه دي القزمين بيطلعوا يجروا. الراجل بيفضل يترعش فالبنت بتطلب من اوفن ان هو يساعده. بيقعد على الارض وبيفضل يقول تعويذه كده وبيعالجه. بتقول له البنت ان المشعوذين الهربانين اللي زيه ساعات بيكون ليهم فايده. اوفن بيمسك السلسله بتاعته وبيقول مشعوذين وهربانين كمان. بعدها بيروح اوفن لمطعم وبيقابل عامل هناك وبيكون اسمه ماجيك، والشخص ده يبقى ابوه صاحب المطعم. بيقول له ماجيك ان هو شافه من الشباك وهو بيجري ورا قزمين وبيحدف عليهم التعويذه. فبيقول لابوه ان هو قابل ناس كتير عاملين نفسهم مشعوذين، في منهم اللي بيستخدم التعويذه على الناس. فماجيك بيقول لابوه ان اوفن مش كده. بيساله على السلسله اللي هو لابسها لان دي الشعار بتاع المشعوذين السود اللي بيتدربوا في برج المخالب. اوفن بيقول له ايوه فعلا. ماجيك بيقول له يعني انت كمان اتدربت في برج المخالب؟ بيقول له اوفن ايوه. ماجيك بيفرح وصاحبنا بيعرفوا ان هو اتدرب تحت احسن مشعوذين السود في البلد. فبيساله اوفن ان هو عاوز يكون مشعوذ زيه. فاوفن بيساله انت عايز تكون مشعوذ ولا ايه؟ ماجيك بيقول له ان امه من عيله مشعوذه. فاوفن بيقول له يعني انت عندك الامكانيه ان انت تكون مشعوذ. ماجيك بيفرح وبيطلب منه يعلمه. اوفن بيقول له طب لو هتديني كل شهر المرتب بتاعك هعلمك. بيسمعهم ابو ماجيك وبيقول له بلاش تدخل ابني في حاجات مشبوهه زي دي، ولو حتى هيتعلم مش هيدفع لك فلوس. ده غير ان اوفن كداب ومش بيفهم حاجه. صاحبنا بيقول له ان هو مش كداب. فبيقول له ابو ماجيك امال ازاي انت شايف ان ماجيك ممكن يكون مشعوذ؟ بيعرفوا اوفن لانه من عيله مشعوذه وان هو طيب وعنده الامكانيه انه يكون مشعوذ، فلازم ما يستسلمش ويحقق حلمه. باب المطعم بقى بيتفتح وبيدخلوا الاثنين الاقزام وبيطلبوا من اوفن ان هم يعملوا معاه اتفاق جديد. بعد شويه بنشوف اوفن والاقزام واقفين ولابسين بدل. بيسالهم اوفن ليه عمل كده وسمع كلامهم. بيقول له القزم احنا خدنا منك الفلوس وانت عايزها، لو عملت معانا الصفقه دي الفلوس هتتقسم بينا. اوفن بيفتكر ان القزم هو اللي خد منه الفلوس. بيقول له التاني انت لو فضلت قاعد في المطعم مش هتقدر تدفع حق اكلك. فبيقول لهم صاحبنا انتوا السبب، انتوا عايزين مني ايه بعد ما لبستوني اللبس البايخ ده؟ القزم بيقول له انت هتعرف لما نوصل المكان اللي احنا رايحينه. بيقول له ان في حاجه حصلت في البلد والناس ما بقتش تخرج من بيتها بسبب ده. بنشوف بقى تيشي واقف مع فورتي وبيتكلم معاها عن التفاصيل. بيبقى قاعد بيقرا افكارها فبتزعق له وبتطلب منه ما يعملش كده تاني. بيقول لها لازم تستخدم القدرات اللي عندك. فبتقول له لو ما عملتش كده. بيقول لها لو ما استخدمتيش قدراتك هقرا افكارك تاني. بنشوف بقى مجموعه من المشعوذين بيضربوا التنين كده. بيشوف بقى المعلم ازالي وهي طايره وبتبقى رايحه لتوكانتا، ده المكان اللي فيه حاليا اوفين. صاحبنا اوفين بيروح قصر وبيدخلوا هما الثلاثه. الاقزام بيبقوا جايين علشان واحد منهم هيخطب البنت اللي في القصر، بس بيحسوا ان هما مش مرتاحين ليهم فبيخرجوا بره وبيمسكوا اوفين الاقزام وبيضربهم لانهم ما اتفقوش معاه على حاجه زي كده. بتسمعهم اختها الصغيره وبتيجي وبتتعرف عليهم.
بتقول لهم انها اسمها كلي وامها واختها شاكين فيهم اصلا وطلبوا الشرطه وهيدخلوا يضربوهم دلوقتي. بتقرر بقى انها تاخدهم وتهربهم. اوفين بقى بيستخدم السحر بتاعه وبيحرق الارض وبعدين بيرجع يصلحها. كلي بتبقى مبهوره جدا بالسحر بتاعه. بنشوف رجاله راجل اسمه اور ماشيين ورا ازالي علشان يخلصوا عليها يعني. هارت بيشوفه واقف مع المعلم بتاعه وبيبقى هو الوحيد اللي في القريه دي. بتسمع كلي امها بتصرخ فبتخرج تشوف فيه ايه. بتلاقي التنين واقف قدامها هي واختها وعماله تحرق اي حد. بيجري عليها وبيروح عندها اوفين وبينادي عليها بس ما بتعرفوش وبتحاول انها ترمي عليه نار. بتاخد السيف بتاعها وبتطلع تجري. اوفين بيحاول يوقف الطلاب بتاع اور علشان ما يقتلوهاش بس ما بيعرفش. بتطير ازالي وبيبقى في رجليها السيف وكل طلاب اور وراها. بيحاول اوفين يجمع كل قوته السحريه علشان ينقذها. بيطلب من المعلم بتاعه ما يخلصش عليها بس ما بيعرفش. نرجع كده فلاش باك شويه لورا. بنشوفهم هم بيتدربوا لما كانوا طلاب. كانوا بيتعلموا السحر على ايد تشيلد مان وكانوا اقوى اتنين في الفريق ازالي واوفين. بيتعلموا الموسيقى في البرج وبيبقوا اكتر 3 قريبين من بعض واللي كانوا كيرلا وازالي وتيشي. بس تيشي بتبقى متفوقه عنهم علشان بتبقى اكبر منهم في السن. بتاخد علامه المثاليه اللي في البرج وهي الوحيده اللي بتقدر تتحكم فيهم. نرجع بقى وبنشوف اوفين وهو مقبوض عليه في السجن بسبب الاقزام وده لانهم دمروا القصر بتاع اهل كلي. بيسالوا القزم عن الوحش اللي شافه. اوفين بيضربه وبيقول له ما تقولش عليه وحش. بيحكي لهم عليها وانهم كانوا في ملجأ واحد لحد ما اتحولت لتنين. الاقزام بيسالوا انت جيت لحد هنا علشان تقدر ترجعها لطبيعتها. فبيعرفوا ان هو كان بيدور عليها لحد ما قدر يوصل لها بس بيبقى مش عارف يرجعها تاني لانه ما يعرفش نوع السحر اللي استخدمته. بيجي بقى هارتي وبينادي عليه باسمه الحقيقي وبيخرجوا من السجن لانه بيكون محتاج له بره. بيروحوا بقى لفرع السحر اللي في توكانتا. بيتكلم معاه هارتي وبيعرفوا ان هو ما يعرفش ان هو هنا. بيدخل المعلم بتاعه وبيقول له ان مر 5 سنين. بيفتكر كيرلا قبل 5 سنين كان المعلم في غيبوبه وازالي ملهاش اثر وراحوا دفنوا صندوق فاضي وقالوا انها ماتت بس كان كيرلا معترض على اللي بيعمله وفضل يكسر التابوت وبيطلب منهم كمان ان هم يدفنوه مكانها علشان هي اصلا ملهاش اثر ومش عارفين عايشه ولا ميته. كيرلا بيقول للمعلم بتاعه كنت عايز اسالك على حاجه قبل ما تدخل في الغيبوبه. ازالي قالت لي قبل ما تختفي انها هتعمل معاك تجربه. هي دي بقى التجربه اللي انتوا كنتوا بتعملوها. المعلم بيعرفوا انها نشطت سيف باليندرز بس التجربه فشلت والسيف حولها بصوره غلط وسابها بالشكل ده كمان. ده غير ان المعلم حصل له غيبوبه ودلوقتي انا فقت وهي بدات تتحرك من تاني. الواضح انها هي كمان كانت في غيبوبه بس مش عارف هي عارفه انها ازالي ولا لا. ممكن تكون لسه محتفظه بذكرياتها وممكن ما تكونش. ممكن غريزتها تخليها ترجع تاني لطبيعتها البشريه. بيعرفوا المعلم ان هو راح لعيله كلي وساب لهم السيف علشان ما حدش يستخدمه تاني. فبيقول له اوفين علشان كده ظهرت هناك وخدت السيف. المعلم بيقول له ما كنتش متوقع كده لما هي جت علشان كده بقى هو حاول يقبض عليها بس ما عرفش. بيبقوا مجمعين فرقه علشان يقدروا يمسكوها. بيروح اوفين يحضر شنطته علشان يسافر فبيدخل عليه ماجيك. بيجيب له الغدا وبيعرف منه ان هو هيسافر وبيعرفوا كمان ان هو مش عارف هيرجع امتى. بيروح القصر عند كلي فبتساله انت جاي هنا علشان تصلح اللي كسرته. صاحبنا ما بيكدبش خبر وبيفضل يصلح في الحاجات اللي متكسره. بتشكره كلي وبتقول له معيش حاجه اديها لك غير الخاتم ده. بياخده منها وبيعرف ان ده خاتم ازالي. فبتعرفوا كلي ان اللي جابه ليها واحد صاحب ابوها. بيفتكر اوفين ازالي لما كانت بتلبس الخاتم وبتقول له انه تقريبا متصنع لبنت صباحها رفيع لانه بيكون ضيق عليها جدا. اوفين بيقول لها او ممكن يكون معمول لطفله رضيعه. فبيسال بقى كلي اكيد اللي جابه هو فورتي وبيوصف لها الشكل بتاعه فبتقول له ايوه هو. بيعرف ان الخاتم ده بتاع ازالي اللي اتقلب التنين. فبتقول له انت اكيد تقصد الوحش. قال لها ازالي عمرها ما تكون وحشه ابدا. بيسيبها وبيمشي وبيبقى رايح مع المعلم علشان يشوف ازالي. بيقابل صاحبه وبيكون شكلهم متغير جدا عن زمان. بيبقى ماشي اوفين وبيبقى كل هدفه انه يحمي ازالي من الهجوم اللي هيحصل لها. بنشوف كلي وهي ماشيه مع الاقزام ورا اوفين. بيبقى هدف الاقزام ان هم يمسكوا التنين وكمان يبيعوه بالكيلو علشان يلموا فلوس. كلي بتزعق لهم وبتقول لهم انها خرجتهم من السجن علشان بس يساعدوا اوفين. بيطلع عليهم دب وبيطلعوا يجروا كلهم. اوفين بيحاول يلاقي ازالي قبل ما هم يوصلوا لها ويخلصوا عليها. بيقف على مكان عالي وبينادي عليها وبيشوفها وهي بتولع في المكان. بيروح عليها وبتفضل ترمي نار على اي حد يقرب لها. ما بيعرفش اوفين يتكلم معاها وبيتعور من النار بتاعتها. بيشوفوا المشعوذين وهم بيهجموا عليها. بيبقوا جايبينه طعم علشان يقدروا يمسكوها وبينجحوا فعلا. بيقرب عليهم زميله وبيعالجوا بالسحر بس ازالي بترمي النار عليهم وبتحرق معظم زمايلها. بيشوف اوفين السيف وبيجري عليه وبياخده. المعلم بيطلب من هارتي يروح وراه بس اوفين بيجري وبيحاول يلحقها. بيجري وراه هارتي وبيعرفوا انها خلصت على كل زمايله منهم زميله اللي لسه معالجه حالا. بيفضلوا يضربوا في بعض علشان هارتي ياخد منه السيف. فبتجري عليهم كلي والاقزام علشان الدب اللي بيجري وراهم وبتضرب هارتي على راسه وبيقدر اوفين يضربه. وبيسالهم انتوا بتعملوا ايه هنا. فبتعرفوا انها جايه علشان تنقذه. اوفين بيقول للهارتي مش هخلي اي حد تاني يموت بسببي. بيروح وبيشوف المعلم وهو بيحاول يخلص عليها. بيحاول يمنعهم بس بيشوفها وهي بتنفجر قدام عينه وكمان حياتها انتهت كده. بيقرب منها وبيسمعها وهي بتعيط. بيتكلموا في عقله وبتقول له كيرلا انا كنت بدور عليك. بتعرفوا ان هي اللي عملت التجربه دي بايديها ودي غلطتها وهي كانت عايزه تنقذهم بس ما عرفتش. بيبقى مش عارف اوفين ازاي هي بتكلمه كده وهي تعتبر ميته. بيمسك هارت السيف وبيقول للمعلم ان هو هيبعته للبرج
البرج من تاني وبيمشوا. بيقعد اوفين على الباب مستني المعلم، بيوقفوا بالعربيه وبيقول له اكيد انت عارف انا وقفتك ليه. بيقول له انت هنا ليه اصلا؟ علشان خنتني في الماضي مثلا؟ هو في الاخر انت اللي قدرت توصلنا للوحش، علشان كده ما خليتش حد من اللي موجودين يعاقبك. بيقول له اوفين بطل رغي كده، انا فهمتك متاخر، لما انت خلصت على الوحش ساب لي كلام وانا فهمت منه اللي حصل. بيساله انت ليه عملت كده وما سمعتش كلامي في الاخر. بتتواصل ازالي مع عقل اوفين وبتعرفه ان هو لازم يرجعها تاني لانه دلوقتي قوه عاليه عن الاول. بتعرفه ان روحها في المعلم ده ولازم يطلعها منه. بيجري عليه وبيضربه بالسيف وروح ازالي بتتحرر. بتعرفه ازالي ان المعلم هو اللي مخطط لكل ده علشان يخلص عليها، لان مفيش حد يقدر يخلص عليها غير اتنين، هو والمعلم بس. فبيقول لها اكيد ان هو مش قصده كده. بنشوف بقى قبل 5 سنين السلطه العظمى للسحر الاسود في برج الانياب. الكل كان عارف انها ساحه التدريب الخاصه باقوى السحرة السود، كلهم كانوا موهوبين بس كانت ازالي اكتر موهبه منهم. كانت معروفه باسم ساحره الفوضى. كيرلا كان معتبرها زي اخته بالظبط. بنشوف كيرلا وهو بيتدرب مع ازالي بس بتبقى اجمد منه وبتهزمه. ازالي بقى بتبقى ماشيه مع كيرلا وبتقول له لازم يتدرب اكتر من كده علشان لو دخل مبارزه مع حد ممكن يخسر. بيعرف ان هو خسر قصادها ولو ما كانش عمل كده مزاجها كان هيبقى متعكر طول الوقت. بتقرب منه وبتقول له طب ما تيجي نجرب مره كمان ونشوف ساعتها مين اللي هيكسب. بتيجي عليهم تشي ودي بتكون بنت عم ازالي. بتقول لهم تشي ما يعملوش مشاكل علشان المعلم شيلد مان مش موجود، والمعلم بيكون عدالهم الموضوع ده اكتر من 100 مره. ازالي بتقول لها اهدي شويه انا حتى بنت عمك. كيرلا بيسالها عن المعلم بتاعهم. بتعرفوا ساعتها ان هو راح مع جون علشان يستكشف شويه حاجات يعني، وكمان بتقول له ان باقي زمايلهم غايبين بسبب ان المعلم بتاعهم ما جاش. بيجي هارتي وبيعرف كيرلا ان هو قابل بنت من المدرسه. بتسمعه تيشي وبتهزقه لانه ممنوع يكلم اي حد من المدرسه، وبتقول له لو قرب تاني منهم هتعلقه لمده 10 دقايق. ساعتها بيجي لهم كومي وهو بيصوت. بتمسكه تيشي وبتضربه فبيجري عليها هارتي وكيرلا. كومي بيطلب منهم ان هم يروحوا معاه حالا. بيشدهم على طول وبيطلع يجري. بيكون في روبوت كومي اللي مصنعه وبيبقى مش عارف يعطله، وكل ما حد يحاول يوقفه بيرموا عليه تعويذه بتاعتهم بيقدر يصدها فيهم من تاني لحد ما كيرلا بيعمل تعويذه وبيخليه ينفجر. بتشوفهم تيشي وبتبقى عايزه تعرف هم بيعملوا ايه بالظبط. بيروح عليهم كومي وبيفضل يشكر كيرلا. تاني يوم بقى بتدخل ازالي تصحي كيرلا علشان هيمشوا. بيبقى ماشي معاها هو مش عارف هو رايح على فين. بتاخده على مكان غريب كده كله بيوت متدمره. بتقول له ان الملجأ ده شكله مش غريب عليها. كيرلا بيقول لها ان هو كان عايش فيه زمان. بيفتكر بقى ساعتها وبنشوفه هو لسه صغير، وكمان ازالي كانت شايلاه. بتبقى هي وبنت عمها وكانت متربيه معاه في الملجأ. بتحكي له على اليوم اللي هو جه فيه الملجأ. كان اليوم ده في شتاء وكان الجو تلج جدا. ساعتها صاحبنا كان لسه طفل رضيع وملفوف في بطانيه لونها وردي. بتقول له في الوقت ده تيشي كانت بتغسل هدومهم، وبتبقى كل ده هي فاكراه لما كانت صغيره. كيرلا بيقول لها كويس ان انت لسه فاكره حاجه مر عليها وقت كبير زي ده. بتعرفوا انها مش قادره تفتكر غير اليوم ده كويس جدا علشان ده اليوم اللي هي شافته فيه. فبيسالها لو فاكره اليوم اللي اخدوها فيه هي وتيشي للبرج. بتبقى ازالي مش فاكره اي حاجه عن اليوم ده. كيرلا صاحبنا بيفتكر وبيبقى اليوم ده كان زعلان جدا وبيعيط علشان هم مشوا وبقى لوحده. بيروح على مقابر كده وبتقول ازالي ان السنه الجايه هيكون دور تيشي. بيبص كيرلا حواليه كده وبيلاقي ازالي اختفت. بيفضل ينادي عليها بس ما بيكونش ليها اثر. ازالي بتفضل ماشي حوالين البيوت الفاضيه وبتلاقي باب بيتفتح. بيجري كيرلا علشان يشوفها وبيقول ازالي على طول عامله لي مشاكل كده، يمكن تكون تعبت ولا حاجه وراحت ترتاح في بيت اي حد هنا. بيجي خيال من ورا كده وبيبص عليها وبيحس بحاجه. بيسمع صوت بينادي عليه فبيشوف مين الصوت بيعرفه ان ازالي معاه، ولو هو عاوز ياخدها لازم يروح الملجأ. بيقول لها كيرلا يعني انت بتأمريني حتى من غير ما اعرف انت مين؟ بتقول له لو عاوز ازالي لازم تروح بسرعه دلوقتي. قال لها لو عملت لها اي حاجه هخليكي تندمي طول حياتك. بيقف كده قدام الملجأ وبيبقى متردد يدخل ولا لا، لان المكان بيكون عادي وهو خايف لا يحصل هجوم مره واحده عليه. فبيطمن على سلاحه وبيمسكه كده وبيدخل وبيبقى مش عايز ياخد اي ردة فعل غير لما يطمن على ازالي الاول. اول ما بيدخل بيتكعبل والسيف بيقع من ايده. بيظهر شبح كده من طينه وبيقدر يتخلص منه. بيمشي كده وبيلاقي جردل على طول جه في دماغه. بيطلع لفوق وبيدور على ازالي بس بيتخض لما بيلاقي حاجه وقعت على وشه. بيفتح الباب وبيبص بيلاقي راس ازالي مفصوله عن جسمها. بيسمع صوت بيقول له انت كده وصلت، وبيطير في الاوضه. بيدخل يبص على الراس يلاقيها اختفت. بيبقى مش عارف اللي شايفه ده وهم ولا راسها بجد. ساعتها بقى بيجي خيال اسود كده من وراه وبتقول له ان الحقيقه هو اللي شافها. بيقول له كيرلا يعني اللي شفته ده بجد راس ازالي؟ ازاي انت قدرت تعملي كده فيها؟ بتفضل تضرب فيه من بعيد من غير ما تتحرك اصلا من مكانها. بتقول له انت شكلك كده بس بتتكلم ومفيش حاجه هتعملها. صاحبنا بيسال نفسه اللي هو فيه ده وهم ولا لا، علشان لو ما كانش وهم هو هيقدر يهاجمها بالطريقه بتاعته. الجسم بيقرب منه وبيقول له انت ليه ما قدرتش تحمي ازالي؟ ما بيردش عليها فبتقول له انت مش سامعني ولا ايه؟ بيكون كيرلا مركز ازاي يقدر يهجم عليها دلوقتي. بيغمض عينه وبيجهز التعويذه اللي هيهاجمها بيها. بيستخدم التعويذه وبيهد بيها المكان بالكامل. بتبقى قاعده ازالي على جنب كده وبتقول له ان هو اللي هزمها وهي ما قدرتش تهزمها. بيفضل يعيط علشان بيبقى فاكر ان ازالي ماتت. بتيجي عليه بسرعه وبتطلب منه يمشي معاها علشان يروحوا على البيت. بيعرف كيرلا ان اللي حصل ده لعبه هي عاملاها. بيفضل يزعق لها علشان استخدمت الوهم ودخلته فيه، وكان معروف عن الموضوع ده ان هو خطر قوي. بتقول له انه ما حصلش حاجه وكانت بتهزر يعني،
وبتعرفه ان اجدادها بيحبوا يمشوا بالليل في المكان ده. بيفتكر اللي عملته وهو ماشي معاها وبيزعق لها تاني علشان استخدمت كمان السحر الابيض، وبيعرفها ان الهزار مش بالشكل ده. بتديله البلطو بتاعه بقى والسيف، فبيقول لها انا معرفش انت ليه بتعملي معايا حاجه زي كده. بيطلب منها توقف اللي بتعمله خالص وتعتذر حتى لو مره واحده. صاحبتنا بتشكره علشان هو كان قلقان عليها، فبيقول لها مش ده قصدي خالص. بتاخده ازالي وبيمشوا علشان لو فضلوا هنا هيباتوا في الشارع. بيجري وراها وبيقول لها هتفضلي طول عمرك كده مش هتتغيري. بنشوف اوفين وهو في العربيه وبيفتكر لما خلص على المعلم وروح ازالي خرجت منه. ازالي بتقول له ان المعلم كان عايز يخلص عليها. اوفين بيسالها هو ليه بيطاردك انت اصلا؟ بتقول له علشان يقدر يرجع لطبيعته تاني. فبيسالها اوفين هو ليه بدل جسمه من غير مقاومه وكان سهل عليه جدا ان هو يوقفها، معنى كده ان هو كان عايز ينقذك بايده. صاحبتنا قالت له لا الكلام ده مش صح خالص. بنشوف بقى اوفين وهو سرحان وهو ماشي بالعربيه وبيسمع صوت ماجيك. كلي والاقزام كمان بيبقوا مستخبيين، فبيعرفهم اوفين ان هو عارف ان هم مستخبيين من بدري. بيقول لها انا عارف من ساعه ما عرضت العربيه دي عليا لما صلحت القصر بتاعي. بيبقوا مبهورين ان هو عارف لوحده. اوفين بيقول لهم حتى لو خرجتم من العربيه هتلاقوا طريقه تانية علشان تيجوا ورايا. فبيعرفوا ان هم كانوا هيعملوا كده اصلا. بيقول له ماجيك كنت وعدني ان انت هتعلمني السحر ومشيت من غير ما تيجي المطعم. بيعرفوا ان هو ساب رساله لابوه وهي سابت رساله لامها. فبيسالهم اوفين هم ليه رايحين معاه اصلا. كلي بتقول له انها عايزه تشوف العالم وتقابل الناس وتتعلم حاجات كتيره، ده غير انها حاسه بامان طول ما هي مع ساحر قوي. اوفين بيزعق لهم وبيقول لهم ان هو مش عايزهم يروحوا معاه اصلا. ماجيك بيقول له انا هدي لك مرتب كل شهر من دلوقتي. وكلي بتقول له انا هطبخ لك كل اللي انت عايز تاكله. فصاحبنا بيسالهم انتوا ازاي عارفين بعض. بتقول له كلي ان هم مش نفس سن بعض، بس ماجيك معاها في الفصل وهم اصحاب في نادي الحرب. ماجيك هو كمان بيقول له على طول هي بتمشي كلامها عليا علشان انا اصغر منها ب3 سنين. وبيسالهم هم رايحين على فين، فبيعرفهم اوفين ان هو رايح على تفرين. ماجيك بيقول له بس هناك موجود برج الانياب. صاحبنا بيعرفهم ان هو هيمشي في غابه كده بعيده عن البرج. بنشوف بقى كلي واقفه بتستحمى وبتطلب من ماجيك ان هو ما يبصش عليها. بتسمع صوت حد بيغني، فبيطلع ماجيك بيغني وبيستخدم سحر علشان يبص عليها وهي بتستحمى. منحرف يعني مفيش كلام. اوفين بيشوفه وبيمسكه يضربه علشان ما يبصش عليها تاني. وبيعرفوا ان هو فاهم انه استخدم الدندنه اللي بيعملها بصوته علشان يعكس صورتها ويقدر يتفرج عليها. ماجيك بيعتذر وبيطلب منه يسيبه ومش هيعمل كده تاني. اوفين بيعرفوا ان هو بيعلمه علشان بياخد منه مرتب كل شهر. بتنادي عليه كلي وبتساله ده صوت مين، فبيبص عليها ماجيك وبيقول لها مفيش حاجه. بتفضل تضرب فيه هي كمان. بيتحركوا بقى بالعربيه وبتقول له كلي لو بصيت تاني عليا المره الجايه هخلص عليك. ماجيك بيقول لها انت اللي فاهمه غلط علشان بصيت عليكي لما كنت بتساليني مين جه. بيقول له اوفين المره الجايه خلي بالك من الطوبه اللي لبست في وشك. ماجيك بيقول له ما انا لو كنت اعرف استخدم السحر زيك ما كانتش هتلبس فيه. كلي بتقول له انت بتقلد اوفين ولابس اسود زيه كده ليه. فبيعرف ان هو لابس كده علشان يبقى تابع ليه ولازم يكون زي المعلم بتاعه. بيسالوا ماجيك هيوصلوا امتى، فبيعرفوا ان الطريق في الغابه هياخد 3 اسابيع. ماجيك بيساله عن البلد شكلها ايه، لان هو بامانه عايز يبقى ساحر فعايز يعرف كل حاجه عنها حتى برج المخلب. هو بيبقى متحمس انه يشوفهم وبيقول له ان هم اكيد حلوين. اوفين بيعرفوا ان مفيش اي حاجه حلوه في اللي هو قال عليهم. وهم ماشيين في الطريق بيقابلوا كوخو وبيمشوا من طريق تاني. بيعرفهم اوفين ان ده حراسه وبيراقبوا العيله الملكيه وكمان الكنيسه اللي موجوده هناك. بتساله كليه هي ليه ما شافتش كنيسه في توكانتا. بيقول لها ماجيك انها منظمه دينيه مؤثره زي العيله الملكيه. اوفين بيعرفهم ان عندهم حصانه ضد السحر. بنشوف بقى دب عملاق واقف مع بنت كده وبيسالها انت لسه ما تعرفينيش. اوفين بيمسك الاكل بتاعه وبيبقى الاكل هيكفي لمده شهر بس، وعلشان معاه ماجيك وكليه هيخلص بسرعه. بتقول له كليه علشان كده لازم ندور في الغابه علشان لازم يكون معانا اكل زياده يعني، لان اوفين بياكل اكتر بكتير منه. اوفين بيزعق لها لان الاكل اللي هي بتعمله مش بيتاكل. ماجيك بقى لهبل بيسيبهم وبيمشي في الغابه. بيطلب منه اوفين ان هو ما يمشيش في مكان بعيد، بس صاحبنا طبعا ما بيسمعش الكلام. بينسى الطريق وما بيعرفش يرجع تاني. وهو ماشي بيلاقي تعبان كبير كده هيهجم عليه، فبيرمي عليه تعويذه وبيخلص عليه في ثواني. بيشوف بنته واقفه ورا وبتبقى شايفاه وهو بيعمل السحر وبتساله لو هو ساحر يعني، فبيقول لها ان هو ساحر فعلا وبيسالها هي مين وكمان بتعمل ايه هنا في الوقت المتاخر ده. بتقول له انا كمان عايز اسالك نفس السؤال ايه اللي انت بتعمله هنا. بيفهمها ان هو جاي يدور على اكل للمعلم اللي بيعلمه السحر. فبتقول له يعني انت تابع دلوقتي. ماجيك بيقول لها بكره هبقى ساحر زي المعلم بتاعي. بيقول لها من لبسك كده شكلك شغاله في المزارات او حاجه زي كده. فبتقول له ان الغابه سيطرت عليها وبتطلب منه يرجع للمعلم بتاعه حالا. طبعا ماجيك يسكت لا طبعا. بيسالها انت بتعملي ايه هنا. بتقول له زي ما قلت لك الغابه سيطرت عليا وبتعرفوا ان الغابه خطر عليه وعلى المعلم بتاعه. فبيسالها على اسمها، بتعرفوا ان اسمها عذراء الغابه. بتساله على اسمه بقى فبيعرفها بنفسه. وبيسالها لو هي عايشه هنا في الغابه. بتعرفوا انها عايشه في قريه قريبه من الغابه ومش هيقدر يوصل لها لو دور عليها في الخريطه، واسم القريه بتاعتها القلب المقدس. فبيسالها لو راح معاها هيقدر يجيب اكل ولا لا. بتتاسف له لانها مش هتقدر تاخده على هناك. وبتقول له تاني ان المكان هنا خطر عليه. بيقطع كلامهم راجل كده وكان معاه اصحابه كتير وبيساله لو هو ساحر. بيعرف الراجل ان الغابه دي بتاعتهم وبيعاقبوا اي حد يدخلها من غير اذن، ده غير ان العقاب هيبقى اكتر لو كان ساحر. بيسالوا ماجيك لو هم تبع الكنيسه. الراجل بيقول مين المتخلفين دول دلوقتي. البنت بتدافع عنه وبتعرفوا ان هو مش ساحر بس هو تابع ليه، انما الساحر لسه في
الغابه جوه. بنشوف رجاله بتهجم على كلاي واوفين، وبيبقى الرجاله عايزين يمسكوهم عايشين، بيهجموا عليهم وبيبقى عايزين يضربوا كلاي. اوفين بيجري ساعتها وبيلحقها. بنشوف بقى ماجيك وفينيا بتدافع عنه، بيطلب من الرجاله لو ينفع يصرخ، فبيعرفوا ان مفيش حد هيقدر يساعده. بيفضل يشتم صاحبنا اوفين لانه بيكون دافع له فلوس ومعلموش كل السحر. التعبان بينزل وبيعض الراجل اللي بيزعق لماجيك، وكمان ماجيك بياخد فينا وبيهربوا. بس وهو ماشي الراجل بيخلص على التعبان وبيضرب ماجيك بالمسدس اللي في ايده. بنشوف اوفين وهو بيضرب الرجاله وبيبقوا متكومين على الارض، وقبل ما يمشي بيربطهم وبيعلقهم في الشجر. كلي واوفين بيمشوا بقى علشان يشوفوا ماجيك. بنشوف سكان القريه واقفين مع حد اسمه سالو، وبيبان ان هو الزعيم بتاعهم. الراجل ده بيعرفوا ان الرجاله اللي راحوا يجيبوا الساحر لسه ما رجعوش، فبيقول لهم يمكن الساحر خلص عليهم، وبيعرفهم ان هو ممكن يهجم عليهم في اي لحظه دلوقتي. بنشوف القزمين قاعدين في القريه دي، وبيبقى مقبوض عليهم بسبب ان واحد منهم حب يبيع لهم حاجه وحشه، وبيبقوا هم اللي عرفوهم ان الساحر في الغابه. اخوه بيقول له ان الساحر لو عرف ان هو اللي بلغ عليه هيجي وهينفخه. ساعتها كان مقبوض عليهم وبينضفوا البيوت والاسطبل اللي موجود في القريه. بيجي ينادي عليهم سالو وبيعرفهم ان معلوماتهم مظبوطه، لان فعلا كان في ساحر في الغابه. القزمه بيقول له طب كويس، وبيساله هيعمل ايه لما يقبض عليه. بيقول لهم سالو لو عايزين تفضلوا عايشين وتشتغلوا وتنضفوا البيوت هنا يبقى خليكم في حالكم وما تسالوش اي سؤال. نرجع بقى لاوفين وكلاي. بيقربوا كده من القريه، وبيبقى معتقد ان ممكن يكون ماجيك هناك معاهم. بيشوف العلم بتاعهم وبيبقوا حاطين علم تنين غاضب، بيعرفها ان السحرة اعداء ليهم من بدري. وبيعرف كمان ان القريه دي خفيه مخصصه للتنانين بس. وبيقول لها ان في مذهبين مقدسين في القريه، اول مذهب للعباده وهي الكنيسه، والتاني مذهب التنانين. بتساله كلاي وده ليه علاقه بالسلسله اللي انت لابسها، فبيعرفها ان السلسله اللي معاه رمز للقوه. التنين مجرد مصطلح بيستخدمه الساحر. فكلاي بتساله طب هم ليه اعداء للسحرة. بيعرفها ان زمان كان في 6 سلالات من الوحوش سرقوا السحر المستخدم، وقدروا كمان ان هم يستخدموه. كان من ضمن الوحوش تنين غريب، والتنين ده كان اسمه نورنير، كان اذكى واحد في الوحوش كلهم، ولما اختلطوا بالبشر من ساعتها عرفوا يستخدموه. بتعرف كلاي ان السحرة نص تنانين ونص بشريين. بيعرفها بقى ان كان في مجموعه اسمها صيادين السحر، كانوا مع التنانين بس هم حاليا اختفوا، مع ان لسه في ناس بيستخدموا مذهب التنانين. بيدخل اوفين القريه وبيشوف ضوء في وسط القريه. بيعرف ان هو سحر مستخدم بس بيبقى قوي، فبيعرف ان هو مش سحر بشري. بيظهر وحش كده وبيقول له ان هو التنين الغامض. سكان القريه بيروحوا عليه وبيعملوا شويه طقوس. بيطلب اوفين من كلاي انها تروح اقرب مركز حراسه وتعرفهم بالقريه دي علشان حد يجي منهم هنا، وكمان بيقول لها ان هو هيروح ينقذ ماجيك. بيبقى عايز يروح من غير ما التنين يشوفه، بس بيكون وراه رجاله من اللي كانوا بيحاربوه. بيعرفوا بقى التنين ان ده ساحر، وكمان بيحاولوا يضربوه بالرصاص. اوفين بيقول له يعني التنين وكمان سلاح ناري، اللي عرفوا ان الموضوع ده ممنوع من قبل العائله الملكيه. الراجل بيعرفوا ان هو ده القانون، ده غير ان هو خادم للتنانين وقائد القلب المقدس. بيضرب بسكينه كده وبتيجي في اوفين، وبيحاول يعمل تعويذه بس بتفشل. بيقف التنين الغامض وبيفضل يبص لاوفين، وبيقول كده وصل اللي عايز ياخد مكاني. اوفين بيبقى مستغرب ازاي سامع التنين وبيصرخ وبيقع على الارض. بيقف الزعيم كده وبيقول لاهل سكان القريه ان عذراء الغابه هتخرج تقول لهم حاجه. بتعرفهم ان دلوقتي مرت الكارثه ويقدروا يرجعوا لحياتهم تاني، ولما يظهر الساحر هي اللي هتخلص عليه بايديها. بيبقى اوفين مسجون بسبب التنين اللي قدر يتحكم فيه ويشله في عقله. بتعرفوا عذراء الغابه انها تستخدم قوتها علشان تشفيه، وبتطلب منه ما يتحداش مجده تاني لانه خطر عليه جدا. بيفوق اوفين وبيبقى مش عارف هو فين اصلا، ولا بيكلم مين، ولا حتى عارف يتنفس. بيبقى جسمه كله حرفيا مشلول ومش عارف هو فين. بيجي له مجده وبيقول له انت فقت اخيرا. بيعرفوا ان هو في المكان اللي بيحطوا فيه التنين، وبيسالوا عن اسمه. بيجي ساله وبيقول له انا متاكد ان هو هيفضل ساكت ومش هيرد عليه، وباين كده ان هو تبع برج المخالب، وده علشان هو لابس الشعار بتاعهم. شكله كده متخصص في علم السحر الاسود، واحنا قبضنا عليه بطريقه غبيه شويه علشان كده مش عايز حتى يقول اسمه. بيقول مجده مش مهم بقى نعرف اسمه، هو اصلا مش من مستوانا. بيسال ساله انت مش عارف مين المسؤول هنا، فبيقول له اكيد طبعا عارف مين المسؤول، هو في حد غيرك؟ بيسمع اوفين اسمه وبيفتكر عذراء الغابه وهي بتقول له ما تتحداش مجده. بيقول له مجده هيبقى سهل ان انا اعدمك هنا دلوقتي، بس عايز اعرف ليه واحد ساحر زيك من برج المخلب جاي لحد قريتنا. بكره هعرف منك كل حاجه تكون قادر ترد عليا. بيشوف ساله عذراء الغابه واخده اكل ورايحه الماجيك، فبيتكلم معاها وبيقول لها ان الكلام اللي قالته لاهل القريه كان باين من صوتها انها خايفه لما قالت هتخلص على الساحر. بيطلب منها لما تيجي تتكلم تاني مع سكان القريه ما تبينش انها خايفه. بتروح العذراء وبتجيب اكل الماجيك، وبيعرفها ماجيك ان هو مش جعان، وبيقول لها ان هو لما اتضرب بالنار افتكر نفسه خلاص هيموت. وبعدين بيشكرها علشان هي بتكون عالجته على طول، وبيسالها لو هي بتستخدم السحر، فبتقول له انها قوه الغابه. بيسالها فين عيلتها، وبعدين بيعتذر لها وبيقول لها واضح ان انت لوحدك. بتقول له انها مش هينفع تكشف عن شخصيتها لحد ابدا، وبتعرفوا انها بتظهر في اوقات خاصه تقول لاهل القريه اللي هي عارفاه. وبعد كده بتعمل لهم معجزه زي ما قدرت تشفيك كده، وعملت كده علشان تنقذه هو بس. بيجي مجده وبيعرفها ان هم هيمشوا قريب. بيطلب منها يستعدوا، وبيفكرها مين اللي لحقها لما كانت تايهه لوحدها في الغابه. بتقول له انها ما كانتش تايهه اصلا، فبيسالها امال كنت بتعملي ايه. بتعرفوا انها كانت بتدور عليه، فبيقول لها ازاي كنت بتدوري عليا واحنا اتقابلنا صدفه، ولما ظهرت قدرت ان انا اعمل الخطه دي، واكيد يعني الغابه اللي بعتاكي ليا عشان انت اللي بتستخدمي سحر التنين، وكده هتقدري
تقدري توصليني لقلب الغابه بقوتك. بتقول له العذراء اسكت انت دلوقتي. بيقول لها ماجيك اكيد مش هيضربني بالنار مره تانية، وكمان بيقول له ان عذراء الغابه مش شغاله عند حد. ماجدو بيحاول يخلص عليه فبتوقفه بسحر بيطلع من عينيها. بيقول لها ماجدو انت املي الوحيد اللي في الغابه. بتعتذر له وبتعرفه ان هو خف ويقدر يمشي بكره. بيقول لها ماجيك هنمشي سوا، فبتعرفه انها مش هتقدر تسيب الغابه وتمشي. فبيقول لها لو رحتي معاهم هتتورطي في حاجه مش كويسه، وعلشان كده انا مش هقدر اسيبك ابدا، انت هتمشي معايا وهعرفك على المعلم بتاعي وعلى كلي. فبتقول له نسيت اعرفك، وبتاخده وبتخليه يشوف المعلم بتاعه. ماجيك بيصرخ فيه وبيعرفه ان هو كان معتمد عليه. ازاي اتقبض عليك بالسهوله دي يا عم انت؟ بيعرفه اوفين ان هو اتعرض للهجوم في عقله من سحر التنين الغامض، وبيبقى لسه ما اتدربش على التحكم العقلي في البرج. كويس ان هو حصل له شلل، علشان لو ما كانش ده حصل له كان هيتدمر جسديا وعقليا، واللي ساعده على كده عذراء الغابه، ودلوقتي نسى كل ذكرياته. وبعدين اوفين بيزعق له وبيقول له ان ده خطأك من الاول. ماجيك بيقول له انا مالي، هم اللي قبضوا عليك مش انا. بيطلب منه ياخد عذراء الغابه ويخرجوا من هنا في اسرع وقت. بيشكرها اوفين على انها قدرت تعالجه، فبتقول له انا ما عملتش حاجه. بيسالها ماجيك انت كمان عالجتيه؟ اوفين بيقول له ان مفيش بشر طبيعي يقدر يعالجه بعد ما كان على وشك ان هو يتدمر بسبب الهجوم من التنين. بيبقى صاحبنا اوفين بقى مع القزمين في زنزانه واحده. بيقول لهم انتوا السبب يا ازعى منك ليه، علشان كده عرفوا مكاني وعرفوا ان انا ساحر واتقبض عليا. بيبقى لسه يضربهم، فبيجي سالو عليه وبيقول له انت اسمك اوفين مش كده؟ سالو بيطير عليه بقى علشان عايز يضربه بالسكينه، بس ماجيك بيمنعه. بيطيروا هما الاثنين وبيجروا عليه، وبعدها بيختفي اوفين. بيقول له سالو يعني بتمثل انك مش قادر تتحرك اهو. بيجري عليه وبيفضلوا يضربوا في بعض لحد ما بيقول له اسمه الحقيقي. بيستغرب اوفين ان هو عارف اسمه اصلا. بنشوف بقى الشرطه مع كلي وبيبقوا خايفين يهجموا على القريه بسبب التنين الغامض، وبيطلبوا منها انها لازم تمشي وتسيبهم. بتجري كلي علشان تنقذه. سالو بقى بيقول له صاحبنا انت اكيد خليفه ريزور، وبيعرف ان ده اللي كان مكتوب على السلسله. بيطلع سيف ازاز كده وبيبقى عايز يضرب بيه صاحبنا. بيعرف اوفين ان هو مشهور بمرشد الموت، وكمان ان هو سمع ان هو بيتخلص من اي شخص بيتحدى الكنيسه. بيساله امال بتعمل ايه هنا؟ فبيقول له بعمل زي اللي انت جاي تعمله بالظبط. بتدخل بقى ساعتها كلي وبتلاقيه بيتعارك مع سالو. بتهجم عليه وبتضربه على راسه على طول. بيسالها انت جيت منين؟ فبتقول انا جيت من المدخل عادي جدا. بيقول لها مش قلت لك تستنى في محطه الحراسه؟ وكلي بتكون فهمت ان هو عايز الحراسه. بيسالها هيعملوا ايه بالناس اللي اغمى عليهم دول دلوقتي؟ بتدخل عليهم عذراء الغابه وبتطلب منه ان هو ينقذ سالو هو وماجيك وياخدهم ويهربوا، وبتعرفه لانه بيكون سالو هو الوحيد اللي طيب معاها. بتقول له انها هنا علشان تتعامل مع التنين الغامض اللي بيحمي القريه، وبتعرفه ان ماجدو هو الوحيد اللي بيصنع السلاح ده وبيستخدم ضد السحر، وبتبقى مش هتعرف تهرب معاهم. بتقول لهم انها مبسوطه لانها قابلت اصدقائها في الاخر سالو وماجيك يعني. اوفين بيقول لها نصيحه، لما تكوني عايزه تطلبي حاجه من حد لازم تكوني مقتنعه بالكلام بتاعك. بيمسك ايديها جامد وبيقول لها انا مش هقبل الطلب بتاعك اصلا. ايديها بتوجعها فبيقول لها مش هتقدري تهربي من مسكه ايدي، وده لانك في الاخر طفله وانا مش هسمح لك ان انت تموتي ابدا. بيقول لها ماجيك لو سمعتي كلام المعلم بتاعي كل حاجه هتبقى كويسه. بعدها على طول اوفين بيدخل على ماجدو. بيبقى معاه سالو وبيعرفوا ان هو عارف عايز يعمل ايه في قلب الغابه. ماجدو بيسالهم عن اللي هم عايزينه. بيطلب منه اوفين ان هو يحرر عذراء الغابه، ودي كده صفقه بينهم، ولو وافق هيعرفوا مين اللي عايز يخلص عليه، وكمان هيعرفوا مين هو مدرس الموت في الكنيسه. بيزعق له سالو وبيقول له كده خنتني. اوفين بيعرفوا ان هو مش ناوي اصلا يتعامل مع قاتل زيه. بيجي عليه سالو جري علشان يضرب اوفين، بس بيرمي عليه تعويذه وبيطيروا هما الاثنين. بيرموا تعويذه على ماجدو وبيسخن السلاح اللي في ايده. بيقع على الارض وبيطلب منه اوفين ان هو يحرر عذراء الغابه، بس بيرفض وبيعرف ان هو عاوز يستولي على قلب الغابه علشان يبقى اقوى من التنين، وبيبقى عايز يضرب اوفين فبيطلب منه ما يدوس على المسدس، وللاسف ما بيسمعش الكلام وبينفجر فيه المسدس. بيبقى عايز يعرفه اللي شافه في الكنيسه بس ما بيقدرش يتكلم، وماجدو ساعتها بيموت على طول. بيقول سالو ان السلاح من سخونيه السحر انفجر فيه، وبعدين بيقول انا كده شغل خلص. بيودعه وبيسيبه وبيمشي. بتبقى كلي مع الشرطه بتقنعهم يدخلوا ينقذوا اوفين، بس بيرفضوا. ساعتها بيحسوا بحركه غريبه، بيلاقوا بنت التنين ظهرت فبيطلعوا يجروا، وبيعرفوا انها خطر عليها وامها اخطر منها كمان. اهل القريه بقى بيعرفوا ان ماجدو مات لوحده بسبب المسدس ان هو انفجر فيه. بيروحوا لعذراء الغابه وبيسالوها هيعملوا ايه، وبيطلبوا منها تعرفهم الطريق. بيخرج اوفين لاهل القريه وبيطلب منهم يحددوا حياتهم بايديهم ويحرروا عذراء الغابه. بيبقوا عايزين يروحوا لقلب الغابه علشان يحققوا اللي كان عايز يعمله ماجدو. فبيعرفهم اوفين ان المكان ده ملجأ التنين وما ينفعش ان هم يروحوا هناك، وبيقول لهم كمان ان هو عارف مكان التنين. بيبقوا عاوزين يقبضوا عليه علشان يعرفهم الطريق. بيطلع اوفين يجري وهم بيجروا وراه. عذراء الغابه بتحس بالتنين وهو بيكلمها وبيعرفها ان القريه بالكامل هتتعاقب، وبيطلب منها ان هو يسيب لها وقت علشان تهرب فيه لانه بيبقى مش عايز يأذيها خالص. بتطلب من ماجيك ان هو يمشي بس بيبقى متردد ان هو يسيبها لوحدها، فبتقول له امشي ورا قلبك يا عم. بيودعها وبيقول لها ان هو هيرجع لها تاني. بنشوف بقى اوفين مستخبي من سكان القريه وبيطلع يجري وبيتخبط في ماجيك. بيلاقي سكان القريه وراه لحد ما بيطلعوا على بيت. بيقدروا يوصلوا لهم السكان وبيجروا وراهم. صاحبنا بيمسك ايد ماجيك وبيستخدم السحر وبينتقلوا لمكان تاني برضه غريب كده. بيشوفوا ضوء قوي وبيظهر التنين الغامض وبتيجي عليهم كلي وهي ماسكه بنته. التنين بيصرخ وبيقول لهم ان هم كده عملوا حاجه هو مش هيقدر يسامحهم عليها. اهل القريه بيطلبوا من التنين ان هو يسامحهم. بيجري عليه اوفين وبيعمل عليه تعويذه على طول، بس مفيش حاجه بتاثر فيه اصلا. بيمسك بنته وبيهددوا بيها، فبيعرفوا التنين انه يقدر يرجع
اي حد تاني من الموت، بيبقى مش فارق معاه بنته تموت ولا لا. وبيقول لهم ان هو هينهي كل اللي في القريه. بيعرفوا ان هو كان بيحاول يراقب ماجدة هو وعذراء الغابه، وبيقول لهم انها كانت ميته اصلا في الغابه وهو اللي رجعها تاني للحياه. استغفر الله العظيم، يعني ملناش في الكلام ده. بيعرفوا اوفين ان ماجدة مات، فبيقول له التنين ان اهل القريه عايزين يعملوا اللي ماجدة ما عرفش يعمله. بيطلب منه اوفين ان هو يدخل معاه في قتال، بس بشرط انه ما يقتلش حد لحد ما هو يموت. بيمسك المسدس وبيحاول يضربه. التنين بيعرفوا ان ده حاجه ما بتاثرش فيه اصلا. بيحاول يسيطر على عقله تاني بس ما بيعرفش المره دي. اوفين بيعمل تعويذه وبيخلي ماجيك يساعده فيها. بيختفي ساعتها من قدام التنين وبيقدر يهاجمه، برضه ما بيقدرش عليه وبيقوم علشان يتخلص منه ومن اهل القريه كلهم. اوفين بينادي باسمه الحقيقي وبيعرفوا ان هو عارفه، وبسبب وعده ليهم هيهرب وهيسيبه. بيقول لاوفين ان العهد الوحيد بين التنين والانسان يخليه ما يعملش اللي هو عايز يعمله، بس التنين بيعرفوا انه برضه هيدمر القريه. بتيجي عذراء الغابه وبتروح للتنين وبتعرفوا ان عندها قوته وكمان تقدر تستخدمها ضده، واقل حاجه تعملها انها تبطل قوته خالص. بيقول لها التنين حتى لو ده هيدمرك انت كمان. بتعرفوا انها مش هتسيبه يدمر الناس دول حتى لو هي هتموت. فالتنين بيقول لها انا غلطت لما اخترتك، انا من دلوقتي مش محتاجك، وبيضربها على طول. بيقول لاوفين انت كده ناوي تتخلص من كل اللي حواليك في وقت واحد. كلي بقى بتقول له انت بتهزر، حتى بنتك خدناها كرهينه وانت مش مهتم اصلا بيها. بتمسك بنته الصغيره وبتقول لها تخلصي منه. بيطلع ضوء من عينيها وبتخلص على التنين. الاقزام بقى بيخرجوا من تحت كوخ مهدوم كده، بيلاقوا اوفين في وشهم على طول. بيقف ماجيك مع عذراء الغابه وبيودعها وبتشكرهم لانهم بيكونوا حرروها من التنين. بيمشوا كلهم وبيبقى مع كلي التنين الصغير. بيقول لها اوفين وانا قادر اكلكم علشان اكل ضيف جديد. بيفتكر اوفين لما كان في البرج وبيعرفوا من النهارده ان هو هيبقى التابع بتاعه. بيفوق كده وبيمسك السلسله وبيفضل يبص فيها. بيوصلوا اخيرا عند قريه كده عند برج المخلب. بيقول لهم ماجيك هو ده المكان اللي هقدر فيه ان انا اكون ساحر. بيعرفوا اوفين ان المدرسه لسه قدام بعد البرج. بيبقى واقف وحد قدامه راجل كبير كده واقع على الارض ميت، وبيبقى لابس سلسله زي سلسله صاحبنا. بيقول هم اللي طلبوا مني الاوامر دي. بنشوف مجموعه من الكهنه بيتكلموا ان القائد بتاعهم اتقتل برضه. بيبقوا عاوزين يوصلوا بسرعه للقاتل، وكمان كانوا متاكدين ان في واحد من البرج هو اللي عمل الحوار ده. بيعرفهم فورت ان ده اكبر خطر يواجههم من ساعه ما اتعمل البرج. بيقول واحد من الزعماء ان هم لازم يستخدموا القوه لو احتاجوها. فورت بقى بيدخل المكتب وبيلاقي تيشي واقف جوه. بتساله عن التقارير اللي في ايده دي حقيقيه ولا لا، وهل فعلا ازالي اتهزمت ولا لسه. فورت بيقول لها ان في حاجه اهم من ازالي دلوقتي. بيعرفها ان في قائد تاني مات. بتقول له تيشي اكيد قاتل محترف علشان يقدر يقتل قائد. بيقول لها فورت ان المشتبه بيه رفيع ومش طويل ولابس اسود وشعره اسود وواضح ان هو ساحر من البرج، وجالهم معلومه من هارت اللي قاعد في توكانتا. بتساله تيشي عارف حاجه جديده ولا لا، فبيقول لها فورت ان المشتبه بيه هو كريلا، وان هو اخر واحد برضه شاف المعلم بتاعهم. تيشي بتقول له ما تقولش ان هو اللي عمل كده. بيقول لها ان هو اللي قتل القائد علشان ينتقم منهم، ولو فعلا هو اللي قتله مش عايزين اي سلطه تانية تاخده. بيجري ماجيك بقى وبيبقى خايف من بنت التنين لانها بتفضل تدمر اي حاجه علشان بتكون جعانه. بيجري اوفين عليهم لانه بيكون خايف ليكون حصل لهم حاجه، بس بيلاقيهم كلهم زي القرود. بيتكلم الحارس مع اوفين لان بنت التنين بتكون مدمره نص الغابه لحد دلوقتي. بيعرفوا ان المفروض يسلمهم للكنيسه، لكن علشان هو ساحر ما ينفعش لانه لو سلمه للكنيسه هيبقى حظه حلو لو اتضرب لحد ما يموت. بيعرفوا ان الحادثه دي محدش بلغ عنها كمان، وبيقول له ان هو هيسيبهم يمشوا وهيعمل نفسه ولا شافهم ولا سمع عنهم. بيلاقي السلسله مش في رقبته فبيدخل يشوفها. بيشوف الحارس ميت والسلسله متعلقه فيها ورقه مكتوب فيها من هو الوريث. بيظهر واحد مغطي وشه وبيحدف عليهم تعويذه ساعتها. بينزل وبيقول لهم ان في انسان خد التنين الغامض من الغابه، وبيظهر اوفين فبيقرب عليه وبيقول له افتكرتك موت. بيحدف عليه اوفين تعويذه وبعدها بيختفي من قدامه، وبعدين بيظهر تاني وبيطيره هو وماجيك. بيقول لهم ان هو هاجمهم كلهم بس السحر ما قدرش ياثر على التنين. فاوفين بيقول له ان اقوى حاجه معاهم كره الفرو الاسود دي، وبيقول له ماجيك يعني تقصد ايه دلوقتي. بيعرفوا اوفين ان الواد ده السحر بتاعه اقوى منه بكتير، ده غير ان هو مش هيقدر يستخدم السحر ده. وبيساله ازاي قدر ينتقل كده من مكان لمكان. فبيعرفوا الواد انها اقوى حركه اتعلمها من برج المخلب، ودي حاجه انا بقدر استخدمها اكتر منك بكتير. اوفين بيقول له ان هو عارف ان هو اللي بيقتل في الناس، فبيعترف له بيقول له انا فعلا اللي بقتلهم وجاي علشان ارجعك لوضعك الطبيعي. اوفين بيقول له انت تقصد مين بالظبط. بيفضل يضرب فيه وبيعرفوا ان هو عارف هيعمل ايه. بيحدف عليه التنين ضوء وبيعرفهم ان التنين مش هيعرف يعمل الاثنين في نفس الوقت، الهجوم يعني والدفاع، ودول مش هينفعوا يبقوا سوا في نفس الوقت اصلا. بتيجي تيشي وبتقول ما اقدرش استحمل عضوين من فريق تشيلد مان يتخانقوا. بيمشي وبتروح تيشي علشان تاخد كريلا معاها على القصر، بس قبل ما يمشي بيطلب منهم ما يمشوش وراه. بيشوفوا وشه وبيبقى هو شبيه كريلا من قبل 5 سنين. بتساله تيشي انت ليه في منك 2. بيمشي كلهم مع تيشي وبتتعرف عليهم. اوفين بيقول لها ان كلي بنت راجل غني في توكانتا، وبيعرفها على ماجيك وبيقول لها ان ده التلميذ بتاعه، وكمان بيعرفها على الحيوان بتاع كلي الاليف. وبعدين بيقول لهم كلهم بقى ان تيشي دي زميلته في برج المخلب. بتقول له تيشي بس انت اتغيرت كتير في ال5 سنين اللي عدوا، وكمان شكلك فعلا كريلا. فبيقول لها دلوقتي اسمي اوفين. بتعرفهم ان في قائدين في برج المخلب اتقتلوا، بس بيبقوا مش عارفين مين اللي عمل كده. تيشي بتقول ان فورتي عرفها مين اللي كان ورا كل ده. بيسالها اوفين اتقبض عليهم ولا لسه. بتعرفوا ان شبكه المعلومات اللي بتسجل كل حدث بيحصل في القاره مراقبين حاليا الاحداث اللي بتحصل حوالين البرج. بيسالها اوفين لو ظهر واتقبض عليه. فبتعرفوا ان المشتبه اللي ظهر في الاماكن وخلص على القاضي
القاده هو انت. وفورتي متاكد من الكلام ده كمان. بنشوف فورتي وهو بيسال هارتي على كريلا، وده كان اخر واحد مع المعلم قبل ما يموت. بيعرف ان هو شاف السيف بتاعه واقع وغرقان دم، واكيد المنظر بيقول ان هو اتقتل، بس اللي يقدروا يقتلوا المعلم هم اتنين وهم كريلا وازالي. بيقول فورتي ان بعد كده ما ظهرش المعلم بتاعهم بس ظهر كريلا. بيوصلوا بقى للقصر بتاع تيشي، اوفين بيقول لها طول عمرك كنت بتحلمي ببيت زي ده. بتقول له بس ما كنتش عايزه يبقى عندي بيت من غير عيله. ماجيك بيقول لها يا حرام انت ليه ما عندكيش عيله اصلا. بتقول له ان عندها قرايب معرفه بس قرايبها الحقيقيين ما تعرفش عنهم حاجه. اوفين بيقول ان الصحراء اللي في البرج كلهم ايتام، حتى انا ما عنديش عيله خالص. بيدخلوا وبيتفرجوا على صور صاحبنا لما كان صغير، بيفضلوا يتريقوا عليه وبيوريهم صوره هو وازالي وتيشي، وبيحكي لهم لما كان معاهم في دار الايتام. وبعد فتره اتنقلوا للبرج وبرضه فضلوا مع بعض في نفس الفصل. بتخرج البنت تيشي بقى وبتبقى رايحه لفورتي علشان تعرفوا ان كريلا مش هو المشتبه فيه، بيبقى ليه شبيه وهو اللي بيقتل وعامل كل المشاكل دي. بيطلب منها تستنى لبكره فبتعرفوا علشان ما حدش من البرج يشوفه ويعمل له حاجه. بيقف اوفين مع نفسه وبيبقى عاوز يحكي لتيشي كل حاجه عن ازالي وتشيلد مان. بيفتكر ازالي وهي بتحكي له ان تشيلد مان حاول ان هو يخلص عليها علشان يرجع لطبيعته، فبيسالها اوفين ازاي سمح لها تبدل جسمه معاه من غير ما هو يقاومها حتى. بيبقى مش مصدقها اوفين وبيقول لها ان ده كان عايز يساعدك. بتقول له ازالي ده مش صح خالص. فبيحس صاحبنا ان حد ضربه بالقلم. بيشوف مين ما بيلاقيش حد. بيقول لنفسه ممكن علشان سرحت شويه مع نفسي. بيفكر ان هو عاوز يجيب بيت زي ده فبيسمع صوت شبيهه وبيقول له بس لازم الاول ترجع لبرج المخلب مع القوه اللي كانت عندك دي علشان القاده مش اغبياء لما يكتشفوا ان ما بقاش عندك القوه اللي كانت عندك زمان هيعرفوا ساعتها ان مفيش منك فايده. بيجري عليه اوفين فبيساله شبيهه انت فعلا مشيت من البرج من 5 سنين يعني اختفيت وده بالنسبه لهم وصمه عار في سجلك ويا عالم امتى بقى يقدروا يعترفوا بيك تاني. بيسالوا اوفين انت مين اصلا فبيعرفوا الشبيه بتاعه ان هو القاتل في المدينه دي. بيقول له اوفين انت عايز تقول ان كريلا قاتل فالشبيه بيقول له تقريبا وايه اللي ممكن تقوله غير كده. اوفين بيقول له انا مش هنا علشان العب معاك العاب. شبيه بيقول له انا قلت لك على اللي عندي. فاوفين بيرد عليه وبيقول له يعني انت الشبح الماضي. شبيه قال له اه انا كريلا وانت خلي الكل يقول لك يا اوفين. بتروح تيجي بقى بتعرف المعلم بتاعها ان كريلا في منه 2 واحد اكنه ما عداش عليه 5 سنين والتاني اتغير وكبر عن الاول واتعلم حاجات كتير وكده المشتبه هو القاتل. المعلم بيسالها عن القوه بتاعته. بتعرف ان القوه بتاعته اكبر من اي مدرب في برج المخلب بس هي لحد دلوقتي ما تعرفش هو ليه متنكر في شكل كريلا. المعلم بيقول لها ان كده ده ممكن يكون الوريث بتاع ريزور. نرجع بقى لصاحبنا اللي بيسال الواد التاني انت مين. بيقول له ان هو كريلا وهو الطالب الوحيد اللي متعلم كل حاجه من تشيلد مان اللي اتعلم منه مهارات القتل والاغتيال من زمان لانه كان قاتل. فبيقول له اوفين انت مش كريلا لان انا مستحيل اكون قتلت من 5 سنين. فقال له ان هو كان اسمه من 5 سنين كريلا وانت دلوقتي كريلا اللي ما فيش حد عايزه. المفروض تكون انت خليفه ريزور بس انت لحد دلوقتي مش قادر تقتل اي حد ولما سبت المكان هنا انت ما رجعتش. بعد كده بتظهر ازالي ثواني وبيبقى اوفين عايز يساله وبعدها بيختفي. بتبقى واقفه كلي وشايفه اللي حصل وبتفضل تبص في اوضتها. بنشوف بقى الصبح ماجيك بيبقى قاعد زعلان كده لان تيشي بتبقى خرجت ولسه ما رجعتش علشان يعني تحضر لهم الفطار. ده غير ان هو عاوز يسالها شويه اسئله بخصوص البرج. بتفتكر كريل اللي شافته وبتخرج علشان تشوف اوفين وتقعد معاه وتشوفه هيعمل ايه دلوقتي. بيفكر مع نفسه كده اوفين ان هو من قبل ما يسيب البرج من 5 سنين كانت ازالي بتتحول لتنين وكان بيحاول ينقذها بس ما كانش عارف. بيفتكر لما ازالي اتضربت بالسيف وهو خلص على الراجل العجوز وبيبقى مش عارف شبيهه عاوز ايه بالظبط. وكمان بيفتكر لما كان قاعد مع المدرب وهو في البرج وبيكلمه عن السحر خصوصا بقى السحر الابيض يعني وده بيأثر على العقل وما فيش غير طريقه واحده علشان تقدر تتغلب بيها على السحر الابيض وهي قوه الاراده اللي ما فيش حد تاني يقدر يحركها. بنشوف تيشي واقفه مع الطلبه بتوعها وبيدوا لها هدايا بمناسبه عيد ميلادها. بيجي عليهم اوفين وبتعرفوا بالطلاب بتوعها وبعدين بتعرف الطلاب عليه وبتقول لهم ان ده ساحر من البرج وكان معاها في الفصل كمان. دول بقى يكونوا تيفيز واخته الصغيره باتريشا ودول بيتدربوا عندها وقاعدين في السكن. تيفيز بقى بيسالوا عن القزمين هل هم سحره ولا لا وبيعرفوا كمان ان هم دخلوا جوه القصر علشان شافوه هو داخل يعني. واخته كمان بتقول له ان هم طلبوا مننا اكل. اوفين بقى بيعرفهم على طول وبيكونوا القزمين محبوسين في اوضه كده في الجنينه وعايزين يخرجوا باي طريقه كمان. بيدخل عليهم صاحبنا وبيجروا عليه وبيفضلوا يزعقوا له علشان كل اللي مروا بيه ده بسببه. بيطلبوا منه كمان ان هو يخرجهم. بيزعق لهم اوفين وبيبقى مش طايقهم اصلا. بيقول لهم كل اللي انتوا عايزينه ان انتوا تطفحوا ببلاش بس ولكن انا مش هسيبكم غير لما تعملوا لي شويه حاجات. بتبقى قاعده تيشي وبتفتكر يوم عيد ميلادها وبترجع كده فلاش باك لما بتكون قاعده وحد بيجيب لها هديه من غير اسم. بنشوف كريلا هو طالب معاها في البرج. بيعرف انه على طول هو وازالي بيحتفلوا بعيد ميلادها فبتعرفوا ان ازالي مش موجوده وهترجع بعد اسبوعين. فبيقول لها ايوه ما انا عارف فعلا وبيلاقيها معلقه دبوس كده فبتعرفوا ان جاي لها هديه بالبريد. قال لها انت فاكره وعد ازالي لما قالت لك لو حد مننا عايز يقضي عيد ميلاده مع شخص تاني نتكلم في الموضوع بصراحه. قالت له تيش انا ما اعرفش اصلا مين اللي جابها لي انا لبستها بس علشان عجبتني مش اكتر. بنشوف هارتي بقى وهو بيتدرب. تيشي بتقول عليه ان الغرايز بتاعته مش طبيعيه خالص وعلى طول غريبه كمان. هو صاحب كريلا بس على طول بيبقى في المرتبه الثانيه. وده بقى كوميكرون بيبقى عارف كل حاجه عن الجسم البشري وبيبقى كمان خبير في سحر الشفاء. ده فورتي بقى بيبقى متخصص في تكنولوجيا شبكه تشيلد مان وعنده اتصالات وعارف حاجات ملهاش نهايه بس لو الموضوع بيتعلق بالسحر هيبقى اقل منها ومن ازالي كمان. بتعرف كريلا
كريلا وبتقول له عليه ان هو بيبقى مركز وسريع وقوي، بس بيبقى لسه عيل وبتبقى مش عارفه هو ليه خليفه الريزور. بيسالها فورتي ليه مزاجها مش رايق ومتعصبه، بتزعق معاه وبتقول له مش قلت لك كذا مره ما تقراش افكاري. فبيعترف لها ان هو بيحبها ومشاعره مش هتتغير من ناحيتها. بتقول له تيش المفروض نتكلم دلوقتي بخصوص كريلا لاني شفته في التدريب وبتبقى ازالي متدلعه وبيبقى مش مركز خالص في التدريب. بيقول لها فورتي انا كنت عاوز احذرك، عاوزك تبقي مركزه اكتر في التدريب علشان كنت هتموتي. بتساله ازاي يعني؟ قال لها علشان ده الحال على طول واسلوبه بيقرب من فهمك ومش هتقدري توقفيه كمان، علشان كده هو هيقف من نفسه. بنشوف بقى تيشي مع كريلا في التدريب بتطلب منه يجرب ان هو يخلص عليها. بيقول لها كريلا ايه اللي انت بتقوليه ده؟ بتجري عليه وبتفضل تضرب فيه لحد ما بينزف. بتقول له زي ما كنت عارفه ان انت حولت نقاطك الحيويه بشكل كويس قبل ما اضربك، يعني اللي قاله لي يا فورتي صح، لو هتقدر تتفادى الضرب المفروض تهاجمني الاول، بس انت مش هتقدر توقفني غير لو استخدمت كل قوتك. بتجري عليه وبتبقى عايزه تتاكد من قوته الحقيقيه. كريلا بيصد الضرب بتاعها وبيطيرها، فبتقول لنفسها الواضح ان هو فعلا خليفه الريزور. نرجع بقى ونشوف تيشي وهي في المكتب وبيدخل عليها اوفين وبيبقى عاوز يسالها على حاجه وبيمسك الهدايا اللي في ايديها. بيمسك بقى الهدايا اللي في ايديها وبيقراها وبيعرفها ان الخط ده بتاع كومي، وبيقول لها كمان ان الكل كانوا بيراقبوها. كلي بتمسك القزم وبتفضل تضرب فيه وبتساله بيعمل ايه هنا. بيعرفها ان هم هنا بيدوروا على القاتل. بتقول له كلي هو انت كمان ولا ايه؟ بيعرفها ان اوفين هو اللي طلب منهم كده. بيفضل يتكلم معاها وبيبقى شبيه كريلا واقف اصلا وسامع كل كلامهم. بتقول له تيشي عايز تسال عن ايه؟ فبيقول لها اوفين عن القاتل. بتساله انت شايف ايه الدافع ان هو يعمل كده؟ اوفين بيقول لها ان معظم اللي في البرج مش موجودين والوحيد اللي موجود في البرج هو تشيلد مان مش كده؟ فبتقول له فعلا مظبوط وانا وفورتي بس. وكمان بتعرفه ان كومي مات من شهرين في حادثه وهارت في بلد تانية وما عندناش اي فكره ايه اللي بيفكر فيه جون. بتبقى مش عارفه المعلم تشيلد مان عايز يوصل لايه لانه اختفى اكتر من شهرين. بيفتكر اوفين لما وقف المعلم بتاعه قبل ما يضربه. بتكمل تيشي كلامها وبتقول له بعد ما اختفى المعلم تشيلد مان ما قدروش على نظام البرج، وكمان الناس التانية بقت بتعمل حاجات مش كويسه، ده غير ان هم لقوا سم في كوبايه الشاي بتاعه فورتي. فصاحبنا بيقول له كمان كريلا ظهر وعمال يخلص على الناس كبار السن. بيعرفها ان الاثنين اللي يقدروا يقتلوا اي حد في القريه هو تشيلد مان وكريلا. فبتساله تيش انت مفكر مين ورا الموضوع ده؟ اخويا الصغير ولا المعلم بتاعي؟ فبيقول لها اخوك الصغير طبعا، ساب البرج لانه فشل في قتل اي شخص. بتقول له بنرفزها يعني انت تقصد المعلم بتاعي؟ بيقول لها ده شيء مستحيل لانه مش هيرجع. فبتساله انت تعرف حاجه ولا ايه؟ كلي والاقزام بيقعدوا في الجنينه بياكلوا. بيمشي من قدامهم مجموعه من الناس المسلمين وماسكين طلبه وبيبقوا من اتباع التنين الغامض. بيقف قدامهم واحد وبيبقى شبيه كريلا. بيخدر كلي وبنت التنين وبتقع على الارض بس ما بيرضاش ان هو يخدر الاقزام. بتقول له تيش انا كنت متاكده ان انت جاي علشان كده، انا حضرت لك اوضه هنا علشان تعيش معايا وانا عارفه ان انت هترجع علشان تجيب حق ازالي، لو انت جاي علشان كده فانا هخلص عليك. بيعرف ان الشخص اللي هم شافوه هو كريلا اللي عايز البرج. بيدخل عليهم ماجيك والقزمين وبيعرفوهم ان كريلا خطف كلي وكمان دخل القصر بتاع تشيلد مان. ماجيك بيسال مين القاتل ده فبتعرفوا تيش ان ده يبقى شكله اوفين من 5 سنين بس اقوى من اوفين. بيبقى ماجيك عايز يروح معاه فبتعرفوا تيش لو راح هيعطله مش اكتر. بيزعق فيهم اوفين وبيقول لهم بطلوا رغي بقى. ماجيك بيساله هو ممكن يكون خلص على كلي ولا ايه؟ بيعرفوا انه مش هيقدر لانه لو قتلها مش هيقدر يواجههم وغير كده مش هيقدر يقتلها علشان هو عايز نروح لحد عنده. ماجيك بيساله ايه الهدف من كده اصلا وليه ظهر في الوقت ده بالذات. اوفين بيقول له انه في حاجات كتير حصلت هو مش فاهمها ومش عارف اللي ظهر هو الحقيقي ولا اوفين الحقيقي. بيبقى عقله متشتت ومش فاهم اي حاجه وبيسيبه وبيمشي. وكمان بيعرف ان هو رايح يجيب كلي منه. بيخرج تيفيزا وبيلاقي ماجيك قاعد وما راحش مع اوفين. بيحكي له تيفيزا عن اسطوره كريلا. بيعرف ان هو من 5 سنين قتل واحد او كان هيقتل واحد وكان مترشح ان هو هيبقى اصغر ساحر في البلاد بس هو ما كانش عارف ان ده هيحصل. في الوقت ده خرج برج المخالب ناس كتير من الصحراء والوضع ما كانش مستقر وراح كبير السحر استكشف ساحر اسمه تشيلد مان. هم ما يعرفوش اصلا هو جاي منين وخد كل الاطفال اللي عندهم ليه وكمان دربهم وحاول ان هو يخليهم سحرة اقوياء. فماجيك بيقول له اكيد اوفين كان واحد منهم. تيفيز بيقول له هو كان تلميذ منهم وكان في فصل اسمه تشيلد مان واعتبروه واحد من افضل الناس اللي في البرج كله. كان مشهور هناك اوفين بانه هو خليفة الريزور. في الوقت ده نقل تشيلد مان كل مهارات القتال والسحر ليه. فبيقول له ان هو خلص على واحد وساب البرج بتاع المخلب. ماجيك بيقول له ان هو مستحيل يعمل كده. بيفتكر كلام المدرب بتاعه وهو بينصحه. بتخرج تشوف بتقول لتيفيز اتكلم عن كريلا بصورة احسن من كده وبتاخد ماجيك وبيمشوا علشان يشوفوا اوفين. بيروح صاحبنا وبيكسر البيت اللي فيه الشبيه بتاعه ولما بيدخل بيقول له شبيه انا كنت مستنيك من بدري. بيبقى مش عايز يقعد معاه وقت كبير لانه وراه حاجات يعملها. صاحبنا بيقول له دي مش صدفه انك عارف ان انا جاي دلوقتي. فبيعرفوا شبيه ان هو عارف كل اللي بيفكر فيه وكمان بيقول له ان كلي كويسه وان هو مش هيقدر ينقذها لا هي ولا حتى التنين الغامض اللي معاها. وكمان قال له انا عارف انت عرفت انا مين دلوقتي يا اوفين ولا اقول لك يا كريلا الاصلي. صاحبنا بيقول لنفسه ان هو مش هيقدر يضربه غير لما يعرف نقاط ضعفه. بيحدف عليه تعويذه الضوء وشبيه وبيرمي عليه تعويذه اقوى منها اسمها اغنيه الموت. بيفضلوا يضربوا بعض بالتعويذات بس مفيش حد بيتاثر. فالشبيه بيقدر يطير وبيستفزه وبيقول له كنت تقدر تتخلص مني لو كنت جيت من السقف مره واحده. قال له انا هعرفك دلوقتي انا ليه بحاول اقتلك. بيقول له تخيل كده معايا مين اللي باعتني. اوفين بيقول له ازالي. فبيقول له اكيد ازالي اللي قالت لك تعمل كده. شبيه بيقول له ان هو عمل كده من دماغه
وبيعرفوا انها محتاجه له وبتبقى معتقده ان هو هيرجع زي زمان لما يحاول يقتله، وبيبقى جاي يقتله علشان ما يرجعش لنفسه ويفضل هو شبيهه اللي يخدم ازالي. بيعرفوا انه هيقدر يحافظ عليها اكتر منه بس هو ممكن يأذيها. بيفضلوا يضربوا بعض وبيعور اوفين وبعدها بيرجع يعالجه تاني. الشرطه بتبقى واقفه قدام البيت وبتعرفهم تيشي ان اللي بيتخانقوا جوه هم 2 سحرة وهي اللي هتدخل تخلصهم من بعض. بيضربوا وبينقلوا المكان تاني وبيفتكر اوفين ازالي وبيسمع صوتها فبينزل. شبيهه بيقول انا متاكد ان انت فاكر الاوضه دي. بيبقى الاوضه دي المعلم بتاعه نقل السحر القديم وورثه ليه هنا. بيقول له اوفين اكيد ما تعرفش انت الموضوع ده. فبيعرفوا ان هو دميه القاتله. بيقول له اوفين انت آلة القتل المضاده للسحر اللي عليها رموز محفوره على جسمها اللي بتقدر تستخدم السحر الصامت. وبيعرفوا ان ازالي هي اللي حولته من دميه للي هو عليه دلوقتي باستخدام سيف البلندرز وحولته بقى القاتل بتاعها المثالي. بيروح اوفين يهجم عليه وبيضربه وبيقدر يتخلص منه وبيفضل ينزف بس بيرجع يعيش تاني وبيقول له كويس ان انت بقيت في نفس مستوى قوتي. بيبقى عايز يفوز علشان خاطر ازالي. اوفين بيقول له هو كل حاجه علشان خاطر ازالي. شبيهه بيقول له انا عايش بس علشانها. بيهجموا على بعض من تاني لحد ما بيحرقوا وبيرجع من الاول دميه زي ما كان. اوفين بيخلص عليه وبيسمع صوت ازالي بتنادي عليه وبيبقى مش عايز يسمع الصوت علشان كده بتتحكم فيه. بتظهر ازالي وبيسالها ليه انت بتقتلي الناس؟ بسبب الحقد بتاعك قتلت القائد وخطفتك ليه؟ بتعرفوا ازالي انها مش قصده كل ده يحصل، هو اللي عمل كده من غير ما تطلب منه. بتعرفوا انها جايه علشان تعمل حاجه واحده بس. بتمسك السيف وبتحطه على كريلا لما بيتحول لروبوت. بيختفي وبتقول انها مش عايزاه يبقى قاتل. اوفين بيقول لها ما تمثلي انك صاحبتي بعد كل اللي عملتيه ده. ازالي قالت له ما تبصش بالطريقه دي، في الحقيقه انا كنت خايفه شويه منك. فبيسالها انت كنت خايفه من ايه؟ بتعرفوا انها عندها اسبابها علشان تخاف منه. اوفين بيقول لها انت خايفه مني؟ ده انت ساحره الفوضى اللي كان عندها اكتر سحر في فصل تشيلد مان. بيقول لها طب اقتليني علشان ما اقفش في طريقك تاني. بتعرف انها ما تنفعش تقتله علشان هو الخليفه الوحيد. وبتفكروا لما راحوا سوا العاصمه الملكيه بيبقى ضرب واحد هنا وسابه للموت. فبيقول لها ان هو كان عاوز يعطله وشد معاه بالكلام. وبعدين بيقول لها ما تاخديش الامور بجديه، حتى تشيلد مان ما فكرش في كده اصلا. بتقول له ان المعلم كان بيدربه كويس في فن التحكم العقلي وهو الوحيد اللي اتعلم في الطابق السفلي ومحدش تاني قدر يتعلمه غيره، وده علشان هو مميز. وكان بيدربه علشان يبقى الورقه الرابحه ضد السحر الابيض، وبرضه علشان يخليني تحت سيطرته علشان انا كنت الوحيده في فصلك اللي عندها القدره على السحر الابيض، وكمان كنت بتحاول تقتلني وانت الوحيد في العالم اللي كنت تقدر تعمل كده. بيصرخ في اوفين وبيقول لها اكيد المعلم ما فكرش في كده حتى لو الموضوع كده. انا ما قتلتكيش علشان بحبك ومعجب بيكي على طول، وكل اللي انا عايزه ان انت تعيشي في سلام. بتقول له ازاي لسه مستحيل عدت كل السنين دي وانت بتقول لي اختي؟ بيقول لها حتى تيشي جهزت ليكي اوضه ومستنياكي ترجعي من تاني. بتعرفوا انها مش هترجع لان عندها خطه. بتبقى عايزه تعرف ايه اللي كان بيفكر فيه المعلم وبتطلب منه ان هو يبقى جنبها علشان هو القاتل الوحيد اللي يقدر يخلص عليها، وهي الوحيده اللي هتقدر تفهمه وتكون شريكته وتقف جنبه، وهتستنى منه رد على كلامها لما تقابله بعدين. بتعرفوا ان كليه هتفوق وهي لازم تمشي، وبتبقى عايزه تشوف تيشي وفي نفس الوقت عايزاها تفتكر انها ميته، وبتبقى رايحه للكنيسه وبتسيب ورقه هناك. بتفوق كليه والتنين الصغير وبيدخل ماجيك وتيشي على اوفين. الورقه بيكون مكتوب فيها من هو الخليفه. بيفوق اوفين وبيلاقي ماجيك معاه. بتقف كليه وبتسمع ازالي وهي بتقول انا مش عارفه غلطت في ايه. بتروح عليها كليه وبتسالها بتتكلم عن ايه اصلا. فبتقول لها شويه مشاكل. بتقول لها كليه الحمد لله ان انا قابلت حد بيعمل مشاكل زيي. بتكمل كليه كلامها معاها وبتلاقيها اختفت. نروح بقى لصاحبنا اللي بيلبس وبيخرج وبيهجم عليه واحد مقنع. بيسالوا عن واحد من عيله براونينج. بيشوف اوفين كليه وماجيك وكانوا لسه طالعين وكان هيعمل عليهم تعويذه بس بيلاقي الراجل ده اختفى. بتدخل كليه مع اوفين الاوضه وبتحاول تاكله بس هو بيبقى مقروف من اكلها. ماجيك بيساله هو كويس لانه بيكون في واحد عايز يخلص عليه. كليه بقى بتقول له ان ده تقريبا من البرج وبتساله ليه الناس كلها عايزه تتخلص منه. بتدخل تشي عليهم وبتزعلهم لانها بتكون عايزه تنام. تاني يوم الصبح بقى بيروح اوفين لمكتب تشي. بيعرف ان هو عاوز يروح البرج بسبب ان ماجيك عايز يسجل نفسه رسمي هناك، وكمان بيعرف ان هو خلاص خلص على شبيهه اللي بيقتل الناس. قالت له انها ما لقتش الجثه بتاعته اصلا في مكان الحادثه. بيحكي لها عن شبيهه واللي حصل بينه وبين ازالي. بتديله تشي ورقه وبتطلب منه يقراها وبيبقى فيها صوره واسمه، وبتبقى تشي كاتبه كل معلوماته وبتعرف لو عمل اي مشكله تاني هيحصل مشكله معاه. بتشوف كليه ماجيك بقى ماسك كتاب وبيقرا فيه. بتجري وبتضربه وبتبقى مفكره ان هو بيقرا مذكراتها بس بتفتكر ان مذكراتها في ايديها اصلا. بيسالها انت ليه بتحتفظي بالمذكرات بتاعتك؟ بتعرف علشان حصل معاها حاجات كتير من ساعه ما سابت القصر وراحت معاهم. وبتساله عن الكتاب بس هو بيبقى مش عارف حاجه قوي لانه لسه بيقرا فيه بس تقريبا بيتكلم عن تدمير الحاجات. بيجي اوفين وبياخد ماجيك معاه لبرج السحر. بتبقى كليه عايزه تروح معاهم تتفسح. بيزعق لها اوفين فبتعرض عليها تيشي انها تخرج مع الطلبه بتوعها وتشوف الاماكن السياحيه براحتها. بتخرج مع تيفيز اخته وبتشوف القزمين بيبيعوا حاجات في وسط المدينه. بيتخانقوا معاهم وبيطلعوا يجروا. بتتفرج على سيد البرج وبتسال تيفيز ايه قصته. بيعرف ان اسمه الحقيقي اطلس، وبيقول لها اللي عمله كاهنه استر سيفا، وقال لها كمان ان هو كان عنده شكوك في العالم ده بس قبل 40 سنه حاولت القياده العليا لبرج الانياب ان هم يحققوا في المكان، وحصل حرب مع الكنيسه اللي كانت بتحرس المنطقه، ومن الوقت ده والمدخل مقفول. بتساله كليه مين اللي طلع الاوامر دي. بيعرفها تيفيز ان الاوامر بتصدر من البرج، وبيعرفها كمان ان الاوامر العليا في
برج الانياب هم 15 وفيها فصول مختلفه، بس فصل تشيلد مان فصل الدرجه السياحيه، وبعد كده الطلاب وتحتيهم فصول مختلفه، وكمان فصل تشيلد مان اتشهر وسط الفصول وخد سلطه اكتر من الطبقات التانيه وعنده تاثير على المستوى الاعلى من الطبقات. بيعرف انها دلوقتي لما المعلم اختفى بقى البرج مهدد. بيروح ماجيك وتيشي واوفين علشان يسجلوه. بتسال ماجيك بقى عن التسجيل وبيبقى نفسه ياخد الماجستير في السحر، فبتقول له كده فورتي هيوافق يسجلك لانه بيكون عنده طموح. اوفين بيقول انا حاسس ان في حد عامل لنا كمين. لسه ما خلصش كلامه بيلاقوا طوب نازل عليهم زي المطر، بيحدفوا عليهم ازايز فيها زي مخدر كده، بس بيقدر اوفين يلحقهم وبيلاقوا ناس واقفين حوالين العربيه مخططين وشهم. بيعرف اوفين ان هم اتباع التنين. بيسالهم هيقدروا يقتلوا كام واحد من غير ما يستخدموا السحر. تيشي بتقول له 2 أو 3 يعني بالكتير. بيسالها لو معاهم اسلحه، فبتعرفوا ان في سيوف في العربيه. بيقول لها اوفين ان هو هيخرج لهم وعايزها تبقى وراه علشان تقدر تتخلص منهم. بيسالوا ماجيك اعمل ايه، فبيقول له خليك جاهز. اوفين بينزل وبيخلص عليهم كلهم لوحده. بيبقوا جايين ينتقموا منه علشان موت زعيم التنانين، فبتساله تيشي انت قتلته، فبيعرفها ان هو ما عملش كده. بيجي واحد وفشه نص ماسك كده وبيرمي عليهم تعويذه بيطير بيها راس الراجل اللي كان بيكلمه. بيقول له راجل انا متاكد ان الايام الجايه مش هنبقى طايقين نشوف بعض، انت مش فاكر الايام القديمه. وبيعرفوا ان هو اسمه هايدر وبيقول له اكيد انت هتفتكرني. اوفين بيقول له اكيد فاكرك، بس ليه انت عملت كده؟ هايدر بيقول له انا مش زيك، انا بقدر اقتل الناس عادي. اوفين بيحدف عليه تعويذه الضوء، بس هايدر بيطير ومفيش حاجه بتاثر فيه. بيقول له هايدر مش عايزك تبقى زعلان لدرجه ان انت ما تقدرش تسيطر على سحرك، واللي انت بتعمله ده كان هيموتني زي اللي حصل لنص وش كده. بتقول تيشي اللي هيودينا بنفسه للبرج هايدر، وبيبان كده انها تعرفه كمان. بيدخل سكرتير فورتي عليهم بيقول لهم ان هو حي علشان يسجل اوراقهم، وبيطلب من اوفين يروح معاه. بيروح على فورتي وبيعرفوا ان الراجل اللي قبله ده جاسوس. بيقول له اوفين قصدك السكرتير، فبيقول له فورتي بيقول له ده اكيد حاجه معروفه ان انت تقولها لواحد ما شفتوش بقالك 5 سنين، المفروض اسالك عن حاجه تانية ولا ايه؟ بيساله فورتي انت اللي بتقتل الناس ولا لا، وكان قصده على المعلم بتاعهم يعني. بيكمل كلامه وبيقول له عارف ان انت مش هتجاوب، ليه بقى اسالك اصلا؟ نرجع بقى لموضوع السكرتير اللي اسمه فيني، واكيد ده مش اسم حقيقي يعني، ولما جبته قال ان هو مش مسجل في البرج، بس لما بحثت عنه لقيته ان هو كان طالب واتطرد من 7 سنين بسبب طريقته. وبعد كده قابل رجاله اور وباين ان هو ساحر قوي، وانا متاكد ان هو اتدرب كويس على الاغتيال. اوفين بيقول له ان تيشي قالت له ان في حد حاول يسم الشاي بتاعه، وبعدين بيساله انت ليه هادي كده وساكت. فورتي بيعرفه ان فصل اور هو فصل الاغتيال الوحيد في البرج، وكان هو بيدرس فيه لحد ما بقى عنده 10 سنين. بيقول له اوفين كويس ان انت عارف انا اقصد ايه، ومهما عملت مش هتقدر تخلي الفصل بتاع اور ما يراقبوكش. بيطلب منه فورتي ان هم لازم يتخلصوا منهم الاول، وبيقول له اكيد انت قابلت هايدر. بيقول له اوفين هو كمان في فصل اور قبل ما يبدا في المرتبه العليا، ده غير ان في حد دمر قصر تيشي وواثق ان هو من البرج. فورتي بيقول انا واثق ان اللي متورط في ده واحد من فصل اور. اوفين بيقول له ان هم عايزين يدمروا فصل تشيلد مان. فورتي بقى بيعرفوا ان امبارح اتباع التنين اتذبحوا في القريه. بيفتكر اوفين كلام الراجل وبيقول له ما تقولش ان هم اللي عملوا كده. فورتي بيقول ان هو ما طلبش تيشي تيجي معاه، وكان عايزه لوحده علشان هو اللي هيقدر يشوف ده. بيطلعوا تقرير الهجوم وبيقرا التقرير وبيعرف ان اللي عمل كده هو ميلان، وده اسم هايدر الحقيقي اصلا. فورتي بيقول ان كل ده مخطط منهم، ولو تيشي عرفت اللي حصل هتروح تخلص على فصلهم. بيخرج اوفين بسرعه وبيدخل فصلهم، بس ما بيلاقيش حد غير المعلم اور. بيقول له اوفين انا عايز هايدر، فبيقول له المدرس قصدك ميلان. بيعرف ان هو ما بقاش طالب في الفصل اصلا. اوفين بيقول له مش مهم اكيد انت عارف اللي عمله. بيحكي له على اللي قتلهم كلهم، وبيقول له المعلم اور انا ما اعرفش الحقيقه انت اللي قتلتهم ولا ميلان. بيعرفوا ان الفصل بتاعه هو اللي راحوا شالوا كل الجثث. اوفين بيقول له من الاخر حاول تحط صباعك على ماجيك ولا تيشي وشوف اللي هيحصل لك بجد، وما تنساش انا ابقى مين. بيقول له المعلم اور اكيد انا مش ناسي، في حد يقدر ينسى كريلا؟ انت افضل طالب علمه تشيلد مان. هايدر ما كانش كده زمان، انا فاكر كويس. في الوقت ده ما كانش ينفع اخلي تشيلد مان ياخدك يعلمك، بس بعرفك ان انا مش عايز ابقى العدو بتاعك، لان تشيلد مان دلوقتي مش في البرج. بيرجعوا تاني لقصر تيشي وهم في الطريق بتعرفهم تيشي ان فورتي ما كانش عايز يقابلها. ماجيك بيبقى فرحان لانه تقدم بطلب تقديم في البرج. بتسال تيشي اوفين لو في حاجه حصلت معاه لانه بيكون قاعد سرحان كده. بتروح كلي مع اصحابها وبتشوف هايدر واقف على القصر من فوق. بيسمع اوفين صريخ كده فبينزل من العربيه على طول. بيلاقي كلي واقع على الارض وسايحه في دمها، بس بتبقى صاحيه وبتقول لتيشي ان اللي ضربها واحد مقنع. بتعرف اخت تيفيز ان هم لابسين زي لبس البرج كده. بيفتكر اوفين شكلهم وبيسال تيفيز مشيوا منين. بتعرفوا ان هم راحوا على اتجاه المدينه. بتطلب منه تيشي يعرفها هم مين اصلا، لانها بتبقى شاكه ان هو عارفهم، بس ما بيوافقش وبتطلب منه يستنى هنا وهي هتروح وراهم. بيعرفها اوفين ان هم من قتله البرج، فبتقول له تيشي انا هقدر اتعامل معاهم، بس بيبقى مصمم ان هو اللي يروح. بتعرفوا ان ده وطنها وهتقدر تتعامل معاهم، وبتبقى عايزه تحميهم فبتسيبهم وبتروح. بيظهر واحد كده لتيشي وبيطلع يجري. بتبقى عارفه ان هو عاوزها تروح وراه. بتبقى شايفه انه ما كانش ينفع تروح لوحدها تهاجمهم. بيقعد اوفين مع كليو وبيحاول يعالجها، وبعدين النزيف بيقف وبيمشي، فبتطلب منه تروح معاه علشان ما يسيبوش تيشي لوحدها. بيطلب اوفين من ماجيك يقعد معاهم ويحرسهم. بتجري تيشي ورا هايدر، بس كل ما تقرب منه بيقف ثواني وبعدين يجري اكنه عاوز ياخدها لابعد مكان ممكن. بيفضل يكسر حاجات ويعمل صوت علشان تعرف مكانه، ولما بتطلع بيبقى واقف وماسك
سيف في ايده. بيقول لها هايدر انت غبيه قوي علشان تيجي برجلك لحد هنا وكمان لوحدك يعني. بتعرفوا تشي وبتبقى مش قادره تصدق ان هو بيقول لها كنت بتمنى يكون معاكي كريلا علشان اقبض عليه معاكي واتخلص منكم انتوا الاثنين. بيظهر واحد تبعه كده وبيبقوا عايزين يسالوها شويه اسئله. بتعرفهم هما الاثنين فبيقلع الماسك وبيكون سكرتير فورتي. بيقول لها لو جاوبت على كل الاسئله مش هنموتك وهنسيبك. فبيسالوها عن عيله من عيله براونينج. بيقول لها هايدر لو انت ما تعرفيش اكيد حد يعرف. فبتقول له انت تقصد حد في فصل تشيلد مان. بتعرفوا انها مش هتعرفهم بالسهوله دي. بيقول لها اكيد الموضوع مش هيبقى بالسهوله دي فبتعمل عليهم تعويذه اللهب. بيشوف اوفين النار من بعيد وبيعرف مكانها. هايدر بيبقى عايز يقطع راسها علشان يستخدم السحر. بيقرب منها هايدر وبيقطع كام صابع من ايديها. بيقول لها دلوقتي مش هتعرفي تعملي السحر من غير صوابعك. بيقربوا منها علشان ياخدوها كطعم فبتظهر ازالي وبتقول لهم مش هسمح لكم ان انتوا تاخدوها. بيستغربوا اصلا انها لسه عايشه. بتقول لهم زمان كنت عايز اسلمها بس دلوقتي لا. فبيهربوا بسرعه وبيطلع اوفين وبيلاقي تيشي واقفه وايديها ملفوفه. بتروح البيت وبتفوق وبتساله انت اللي انقذتني ولا ايه. بتقول له انا كنت غبيه وافتكرتك ازالي. بتساله عن كليو هل بقت كويسه ولا لا. فبيقول لها هي بقت كويسه بس المهم ان صوابعك رجعت تاني لطبيعتها. بيعرف ان هو اللي عمل كده بس بيبقى عارف ان ازالي هي اللي عملت كده ولكنه ما ينفعش يقول لها حاجه. ولكن بيعرف ان اعصاب ايديها هي اللي اتدمرت وما كانش يقدر بالسحر يعالجها اكتر من كده. بتطلب منه تيشي انه ما يعملش حاجه تاني معاهم. بيقول لها ما فيش فعل تاني ما اقدرش اعمله للناس اللي اذتك. بتقول له انها مش عايزه تخسره زي ما خسرت صوابعها. فبيقول لها ايه المطلوب دلوقتي يعني. قالت له اتصل بفورتي علشان بتبقى حاسه ان صف اور هيعمل له حاجه علشان كانوا عايزين يخطفوها وفشلوا وبكده خطتهم فشلت. فورتي اللي هيقدر يتواصل مع القائد ويخلي هايدر يمشي وبتاكد ان صف اور هيندموا على اللي عملوه وبكده هيقدروا يدمروا الفصل بتاع اور كله. بتقول له انا متاكده لو كان كومي هنا كان قدر يشفيني فورا. وبعدين قالت له لو حاسس بقلق كده ما تتصرفش من دماغك وما تروحش لوحدك للبرج او تقاتل المختلين. بتطلب منه ما يسيبهاش لوحدها في المدينه من بعد النهارده. اوفين بيخرج من القصر وبيقابل ازالي في الحديقه. بيسالها اوفين انت ظهرت تاني ليه. فبتقول له ازالي يا سلام مش انت قلت لي انا ليا اوضه هنا ولا ايه. لو فضلت تعاملني كده هتخسر قدام اور. بتقول له ايه مش ناوي تروح البرج ولا ايه. ولو حتى رحت في الاخر هينتهي الحال بيهم في حادثه كبيره. فبيقول لها اوفين انتوا تقصدي ايه بالظبط. بتعرفوا ان هم متجمعين دلوقتي علشان ينفذوا اخر خطه هم بيعملوها. اوفين بيقول لها مش مصدق ازاي هيعملوا كده. بتعرفوا ان الزعماء دلوقتي متجمعين علشان يعملوا الطعن ده غير ان هي مهتمه بالزعماء اللي بيأيدوا اور بنفسها. وبتعرفوا زعماء كتير دلوقتي حياتهم متهدده من قبل صف اور. فبيقول لها اوفين هتستخدمي الدميه بتاعتك القاتله تاني ولا ايه. بتقول له انه حصل كده علشان المعلم تشيلد مان مش في البرج فصف اور بيحاول ان هو يسيطر على البرج. فبيقول لها اوفين ده كده حقد شخصي. قالت له ازال ان هم اللي امروا بقتلها لما اتحولت لوحش. وبتعرفوا ان هم عاوزين يوصلوا لاطلس عيله براونينج. بيفتكر هايدر وهو بيساله عن اطلس. ازالي بتقول له ان من الاف السنين ظهر واحد اسمه سويد وكمان اتخانق مع ملك السحر وفي الوقت ده الكنيسه امنت بيه علشان كده قالوا ان اسطوره ملك السحر من المحرمات. بس قبل ما يختفي ساب كتاب بشكل سري في اطلس وبيبقى الكنيسه خدت الكتاب ده اللي اتشال في برج اطلس وبعد كده انتقل لمكان تاني واللي اخد الكتاب رئيس الكنيسه وهو من عيله براونينج. بس في الوقت ده راح الكتاب لناس بيؤمنوا بالتنين وكان اخر حد معاه الكتاب ده هو تشيلد مان لانه في الاساس كان سكرتير خاص ليه. وكمان سمعت قصه الكتاب. بيقف بقى المعلم اور مع الطلاب وبيحكي لهم عن الكتاب وكمان عن قوه تشيلد مان. بيعرفوا ان لو قدروا يسيطروا على الاطلس هيقدروا يسيطروا على البرج بالكامل. اوفين بيقول انا كده عرفت ليه هم هاجموا التنانين وبرضه ما عرفوش يوصلوا للكتاب حتى. بتقول له ازالي وانت عايز توصل للكتاب ليه. بيسالها مين اللي معاه الكتاب اصلا. بتقول له انها عايزه الكتاب لان مفيش وقت لان رجاله اور كلهم هيتحركوا وطبعا لما يتحركوا مفيش قدامهم غير فورتي وتيشي وانت وبكده هيخلصوا عليكم انتوا الثلاثه. بيقول لها اوفين انا مش مصدقك انت فعلا خايفه على تيشي. بتقول له وانت شايف عكس كده. بتطلب منه يتحركوا بسرعه. فبيقول لها انت بتطلبي مني عكس اللي طلبته تيشي. بتقول له ازالي علشان انا الوحيده اللي فاهماك. فبيقول لها علشان كده بتقدري تضحكي عليا. بتدي له علبه وبتعرفوا ان دي راس نورير وبتعرفوا بسببها كمان يقدر ينتقل لاي مكان حتى لو راح الفضاء. اما بالنسبه للكتاب فهو مع تلميذك الصغير. بيعرف ان هو مع ماجيك. بتقول له هتقدر تستخدم الاطلس علشان يعملوا صفقه مع اور. بتطلب منه يستخدمها بحرص وبتسيبه وبيمشي. بتبقى واقفه كليو سامعه وهو بيصرخ بصوت عالي. بيشوف كليو وبيسالها هي كويسه ولا لا. بيلاقي ماجيك ماسك الكتاب وبيقرا فيه. بيساله انت جبته منين. فبيعرفوا لما راح قصر تشيلد مان لقى الكتاب ده هناك يعني. بيطلب منه ان هو ياخده فبيقول له ماجيك ان هو هيروح معاه وطبعا كلي بتشبط فيهم وبيوافق ياخدهم معاهم. بيقول لهم كده هاخد اكتر من 2 مزعجين معايا. بياخدهم للبرج فبيخافوا هما الاثنين وبيقولوا له روح لوحدك. بيقول لهم المره دي ما ينفعش ابقى لوحدي خالص. بيدخلوا البرج وبيلاقوا الحراس هناك. اوفين بيفهم على طول اللي هم بيعملوه. بتقول له كلي خلاص فهمت يعني ماجيك سرق الكتاب ودلوقتي ضربوني وضربوا تيشي يعني المفروض نهجم عليهم. ماجيك بيقول يعني بسبب تيشي اتصابت. بيعرفوا ان هم كده كانوا يهجموا على اور. بتساله كلي هيدخلوا ازاي. فبيقول لها اوفين ان هم يستخدموا السحر وفعلا بيعملوا كده وبيطيروا ويدخلوا البرج. ماجيك بيساله لو رجاله اور لسه هنا. اوفين بيعرفوا ان هم اتحركوا في نص الليل بس رجاله فورتي هيكونوا مستعدين ليهم ولكن مش هيخطر على بالهم ان هو هيهاجمهم. وبيطلب منهم يروحوا اوضه الحراسه علشان يشرح لهم اللي هيحصل بالظبط
بالظبط، وبعدها يروحوا يهجموا عليهم. بيروح يبص عليهم بس ما بيلاقيش حد، بيكونوا مستخبيين وبيهجموا على اوفين مره واحده. بيقرب عليه هايدر وبيطلب منه ان هو يبعد. بيعرفوا انه ما عندوش مانع خالص، بس لو عمل كده هيولع في المخيم والحراس ساعتها هياخدوا بالهم. بيقول له هايدر دي بقى هتكون مشكله اور لوحده مش انا، لان انا من الصفوف العليا. بيقول له اوفين يعني مش مهتم باللي هيحصل لاور، ده برضه المعلم بتاعك. هايدر بيقول له ان كل همه دلوقتي ان هو يخلص عليه. بيطلع سيفه وبيهجم عليه على طول. اوفين بيساله انت اللي هجمت على تيشي ولا لا؟ بيقرب عليه وبيقول له هايدر انت خبيت ان ازالي عايشه وبتحاول تخطط لايه بالظبط؟ بيفضلوا يضربوا بعض بالتعويذ لحد ما بيدخلوا اوضه. هايدر بيساله مش فاكر الاوضه دي فيها ذكرياتك؟ مش فاكر خالص اللي حصل لوشي هنا من يومها لمده 5 سنين وهي بتطاردني. نرجع بقى فلاش باك قبل 5 سنين في العاصمه الملكيه. بنشوف كيرلا بيقدم للاختبار علشان يبقى ساحر بلاط. بيقابل ميلان من صف اور، بيتكلم معاه وبيعرف ان هم مسميينه هيدار، فبيقول له ان هو سمع ان هو شغال لصالح الاداره العليا. بيساله هايدر عايز ايه منها؟ بيعرفوا ان هو جاي هنا باوامر القاده. هو بيقول له ان تشيلد مان كان رافض انه يجي العاصمه الملكيه علشان عايز ياخد اللقب حتى لو كان هيعرض البرج ومعلمه للخطر. بيقول له مش هلوم عليك لان ده اخر تكريم للساحر، ده غير ان الكل رافض انك تمشي لان لازم يكون في على الاقل واحد ساحر يقدر يخلص عليها. بيقول له كريلا خلص على مين اصلا؟ بيعرفوا هايدر ان هو عارف هو قصده على مين، ساحره الفوضى اكيد، لان هو الوحيد اللي هيقدر يخلص عليها. انت دلوقتي ادركت كويس علشان تقتلها. بيقوم حادف فيه تعويذه بتحرق نص وشه. نرجع بقى وبنشوفهم واقفين وهايدر بيكمل كلامه. بيقول انا جاي هنا علشان اخد بطار الحرق اللي في وشي. اوفين بيعرفوا ان هو كمان جاي علشان ياخد بطار صوابع تشي، وتقريبا كده كل واحد جاي ياخد بطار عضو معين. بيفضلوا يضربوا في بعض وبنشوف كلي واقع على الارض ومعاها بنت التنين. بيجي عليها واحد لابس خاتم فضي كده، فبتساله كلي انت مين؟ بيعرفها ان من الايام دي اسمه فيني. بتقول له كلي لو قربت عليا اكتر من كده هصرخ. بيمسكها من رقبتها وبيتكلم في سره. كلي بتقرا افكاره وبترد عليه فبيتخض وبيرجع لورا. بيبقى لسه هيعمل تعويذه بتصرخ، فبنت التنين بتطلع نور وبتطير ايده. لسه بيرجع يصلح ايده تاني، بيبص للقطه بيقول لها انت التنين الغامض، بس دلوقتي كل ده هينتهي حالا. بيفوق ماجيكو بيلاقي نفسه في مكان تاني غير اللي كان موجود فيه، فبيقوم منور بالسحر اللي معاه وبيسمعه واحد وهو بيقول له انا انتقلت معاك هنا بدل من معلمك. بيعمل تعويذه علشان يضرب بيها ماجيك، بس ماجيك بيستخدم السحر اللي اتعلمه وبيقدر يدافع عن نفسه كمان. بيمسك منه الكتاب وبيقول له يعني هو معاك ومش مع كريلا؟ ماجيك بيقول له هو واثق فيا وسابه معايا. بيقول له طيب امشي ولا مفكر ان انت هتقدر تاخده مني تاني، ولا تكونش بتخطط انك تهاجمني ولا حاجه؟ بيجري على ماجيك وبيبقى عايز يخلص عليه بس ايده بتسخن من السحر، ولكن ماجيك بيقدر يختفي من قدامه. بيظهر له تاني وبيبقى مش قادر يتحرك بسبب ان هو خلص كل طاقته. بيقول له الراجل يعني انت بتستخدم نفس اللي معلمك بيعمله؟ بس بيظهر فورتي وبيعرفوا ماجيك ان هو قدم هنا، فبيقول له انت من النهارده هتبقى تلميذي وبيخلص على الراجل. بيفضل هايدر واوفين عمالين يطحنوا في بعض فوق لحد ما بيقدر اوفين يهزم هايدر. بيطلب منه تاني ان هو يخلص على ازالي. بيقول له اوفين انا كده هحرق نص وشك التاني زي المره اللي فاتت. بتظهر كلي واوفين ساعتها كان بيحرق وش هايدر. بتبقى مبسوطه ان هو كويس وبتعرفه ان في واحد هاجم عليها اسمه فينبي، وبعدها حاول انه يخلص عليها بس بنت التنين بتكون ضربته. اوفين بقى بيروح لاور هو وتلاميذه وبيقول له كنت مفكر ان انت شغال لوحدك، وبيعرفوا ان الكتاب معاه وهو كده خسر. وبيبقى اللي اخد الكتاب من ماجيك نايم على الارض وبيطلع في الروح. بيقول له اوفين انا بعرف اتعامل مع ناس كتيره ما عندهمش ريحه الصبر، اكيد هعرف اتعامل مع واحد ندل زيك، ده غير ان هو ضحى بناس كتير علشان الكتاب ده يكون معاه. اور بيقول له شكلك كده بتستقل بيا، ما تعرفش انا ممكن اعمل ايه في الكتاب ده، في تعويذه قويه مكتوبه بالروماني. اوفين بيقول له مكتوبه بالروماني يعني مش هتعرف تقراها. بيفتح الكتاب وبيلاقي اللي في ايده ده مذكرات كلي مش الكتاب اصلا، يعني ما طلعش في الاخر الكتاب اللي كان بيدور عليه. بيعرفوا اوفين ان شكل الكتاب علشان كده بدله. بيرمي اور الكتاب وبيطلب من رجالته يخلصوا عليه. فورت بيجي وبيقدر يخلص على طلابه وبيقول له ان هو هيتم احتجاز المعلم اور، وكمان الطلبه بتوعه بسبب الهجوم على ساحره بمستوى عالي، والساحره دي من صف تشيلد مان وبتكون تشي، ده غير ان هو قتل اتباع التنين كمان، ودي بتبقى اوامر من الاداره العليا. بيبقى الطلب عليه توقيع ميلان، وبيبقى جزء من الاداره العليا وقع مقابل ان هو يسيبه ويمشي علشان القاده مش موجوده علشان يوقعوا بنفسهم، وباين انت كسرت شويه من القواعد. بيطلب منه يختار يبطل اللي بيعمله او يتقبض عليه. بيعرفوا ان هو مش طيب زي كريلا ومش متعود على القتل علشان كده بيخيره. بيقول له اور انت كده عايزني مع رجالتك. بتدخل ازالي وبتقول له مش بس هو، طبعا اور وشه بيتقلب اول ما بيشوفها. بيقول لها اوفين ايه اللي جابك هنا؟ بتقول له ازالي ان خطر عليك ان انا اسيبك لوحدك. فبيقول لها ان فورت هنا لانه بيكون خايف عليها. بتقول له ازالي انت كنت بتحاول تبعد فصل تشيلد مان وكنت مركز بس على كريلا مش اكتر. بيهجم عليها اور فبيجري عليه اوفين بسرعه وبيمسك ايده وبيكسرها. بيعرفوا ان دي الحاجه الوحيده اللي خدها من معلمه. بتطلب من اوفين يبعد علشان هتشيل من ذاكره اور وطلابه انها لسه عايشه. وبكده بيخلص الانمي بتاعنا لحد هنا. اتمنى ان هو يكون عجبكم، وطبعا ما تنساش تشترك في القناه وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك كل جديد، وطبعا ما تنساش تدعي لاخواتنا ان ربنا ينصرهم، وكمان اكتب لي رايك في الكومنتات. ودلوقتي اقدر اقول لك مع السلامه.